ما على باليش علاه تروح لي. سيف الدين bien، فوديل bien، الاخرين non. عندها des limites على بها. بصح الخطرة ما يا ما بطاتش هذه الخطرة، ما فهمتش انا علاه. ما بطاتش. ما فتش 3 سوايع، والله ما على بالي علاه راه يدير هكذا كاع. سمحوا لنا تاني la troisième fois اليوم. Très bien، très bien. الخضر bien، بالعويشه bien. العمري عمر مازال ما جاوش. كيف دير؟ C'est bon، très bien. العمري زيد، عمر هنا، طاهر هنا. دوكا كمل العمري، اسمح لي، live دوكا bien. مصطفى هنا، très bien. صح، وباش ولينا ثاني bon، على كل حال الخضر هو دخل لي perturbani شويه، معليش الخضر خرجت لي الفكرة. قلت لك voilà، قلت لك دوك هذه على ال cotisation. دوك انا واش قلت لك؟ كاين الناس تلقى عنده صعوبات، كاين اللي يقول لك انا معليش، انا في ال premier نخلص. يستفادوا من هاد الكبار، يستفادوا، يقول لك انا نسحقوا غدوه، يحب يشوف جاره غدوه، يحب يطلع la terrasse، يحب يدور، مانيش عارف. المهم هذه على حسب par principe. يعطيك الصحه، la conscience تاع الانسان كيفاش تكون، هذا ما كان. كيما درناها على الماء، كيما درنا على العفايس بزاف، على ال parabole، et cetera et cetera. معليش، كيما قبيلة عمر دار proposition، قال لك نكوتيزي ونديروا واحد و يعسلنا، même temps نخدموا les lampes، نديروا كذا نديروا كذا. Proposition كاينه بركا. دوكا actuellement الناس كنت تجي تقول له هادي نقول كوتيزيو، الحاجة الاولى واش يقول لك؟ يقول لك انا عندي 50,000 راني نمدها للدوله، الدولة تدبر راسها، انا ما تقول لي والو، انا ما نحط والو، الدولة تقول هكذا. انا حطيت cotisation تاع 50,000. Voilà. يا العمري، يا العمري. Oui خويا عمر. اسمح لي، هذيك باش واحد يقول لك انا مد 50,000 الدوله، يا الدولة ما تخدمش. واحد عنده يسكن في دار تاع 100 مليار، تاع مليار، ومازال عنده الدولة تجي تخدم له. يا هذه بكري، يا هذه بكري. لا لا، معليش. هذه ما كانش منها. انا معاك يا عمر. ب 50,000، 50,000 جيت تلاقي لك زبلك. عمر، عمر. معليش يا عمر. اسمح لي، وهذه تاع l'ascenseur، يسكن في الحا، هذه راح يكوتيزي ماشي غير على جال l'ascenseur، راح يكوتيزي على باب sécurité، راح يكوتيزي على باش nettoyage، راح يكوتيزي على la sécurité ديالو اكثر من 100,000 ديالو ديك نتايا. ولكن قلت لك لازم تهضر معاهم. انا جايب électricité يا عمر، انا جايب électricité، انت ما خليتنيش نكمل. انا جايب électricité، انت ما خليتنيش نكمل عمر. اسمح لي، روح. معليش، دوك انا نقول لك راك هنا، لو كان راك هنا، لو كان راك هنا تتبدل الهضرة تاعك هذيك عمر، تتبدل. معليش، واش حبيت نقول لك ثاني؟ قلت لك هاد ال 50,000، يقول لك انا يعني نمد 50,000 ويدير حسابه 500 مليون في العام، 500 مليون، 4 ملايين في العام، واش راهم يديروا بها، واش راهم كذا، واش راهم كذا، فيها حكاية واحدة اخرى. ما علينا. درك يا خويا عمر، انت قلت لي على sécurité، قلت لي تقول لي على الباب، الباب هذه اني معاك. دوك نتفاهم مع les cages، قال لي اخو نحطوه، علاش راح نديروا une porte في الباب تحت، la sécurité على الدروج، على l'ascenseur، ولا غير ما كاش اللي ما يحطش، ولا غير الناس كاع، parce que هذه الباب احنا نخدموها لينا احنا. هذاني معاك. حاجة واحدة اخرى ثاني، دوك حتى مثلا يجي دوك واحد يقول لك انا حبينا نديروا واحد نكلفوه باش يعس l'ascenseur. دركا ما كاش واحد تقول له يقول لك انا نقبل. هو عندك واش راح يدير عمر؟ او قاعد تما في la cage، او كيما تقول chômeur. حنا كي نخلصوا عمر ما كاش مشكل، نديروا له cotisation، نمدوا له، نحسبوا له، او يخدم الوقت اللي يخدم فيه، قال من 8 حتى ل5، بعد من 5 الفوق اي تولي عايمه، تولي ما كان حتى واحد. نخدموه من 8 ل 12 تاع الليل لازم نزيدوا له. وهنا واش توقع من بعدها؟ هنا توقع ايش كان يهضروا قبيلة الزهير على sécurité، sécurité sociale. لازم الخدام كي نخدموه au noir ماهيش مليحه، غدوه يتقلق مع جار، يدار مع جار، يبوزي به plainte، يلقاها au noir. شكون اللي كوتيزا له؟ كوتيزا له الجيران، او يولي في مشكل. هذه proposition، والله اعلم. ما حنا عندنا les chômeurs يا اخو، ما فيها والو، لا شافوا الحالة ماهيش، قال مانيش عارف، عندنا les comités de quartier، s'il faut on crée un syndicat spécial هادشي تاع الشوامره تاع كذا تاع كذا، نطلعوا البلديه، قال كيف ورونا كيفاش نديروا ال proposition pour les syndicats تاع les jeunes. انا كي تخملي l'emploi jeunes نديروه ونخدموه. اني معاك انا اخويا عمر، pour le moment راني معاك، parce que قلت لك المعيشة دركا، مانيش نقول لك يعني كي تبدلت المعيشة تقول خلاص الناس كامل ماهيش ملاح. لا لا، لعل وعسى كاين الاغلبية الملاح يغلبوا اللي ماشي مليح. حنا كاين des familles كي نقول لك 100,000 ما يقدرش يحطها، صح ما يقدرش يحط 100,000 عمر، باك يبين لك bizarre علاش ما يحطش 100,000. الانترنت هذه. سمعت الناس يقول لك باللي الانترنت يقدر يخلص الانترنت، يقدر يخلص التيمو باش يروح يشوف. انا كاع ماشي غير انت مصطفى، ماشي نقول لك شكون الناس كاع راهي تشوف الانترنت دركا يا خويا عمر ولات obligatoire، ولات شغل نفس. علاش ولات نفس؟ شغل الاكسجين. الناس دوك ولا ولادنا يقراو بالانترنت، يمدوا لهم البحث يدخل الانترنت، يحوس على حاجة شرعية يدخل الانترنت، يحب يشوف الانترنت، يحب يتصل بالجماعة كيما هكذا لازم له انترنت. الانترنت ولات obligatoire. نعم. دوكا اذا كان واحد زوج في la cage ثقيل عليهم معليش في les 22. ما تضرش. اسمع لي، ما تضرش هذيك، يعطيك الصحه، ما تضرش هذيك عمر، ما تضرش. الجيران يكبروا. والله ما تضر هذيك، يعطيك الصحه، هذيك نغطوها. ما هو يعطيك الصحه. تعرفوا دوكا il faut penser à démarrer كيما قال الصافي، parce que كاينين les gens اللي راهم هذا ما كان تاع nettoyage. شوف. يعطيك دقيقة دقيقه، سمحوا لي دقيقه. مصطفى اهدر الكلمة تاعك parce que جمال مخفي راح يهدر. اهدر مصطفى من فضلك. لا، كما قال اسمه العمري، نعاود نولي له تاع هذه تاع الجيران، تاع اللي يسكن premier étage ولا يسكن quatrième étage، c'est pas une excuse. جيران جيران، تسكن تما لازم تكون حاضر مع الجيران تاعك، اي حاجة تصرا تكوتيزي معاهم، donc تسكن تما لازم تكون انت حاضر. هذه وحده. زوج، خاطر هذاك اللي يسكن premier étage يقدر يشري زوج شكاير ciment، وين راح يطلعهم؟ في l'ascenseur. كي شكاره سميد وين راح يطلعها؟ في l'ascenseur. تسمى يسحقها. يماه ما تقدرش تمشي، وين راح يطلعها؟ في l'ascenseur. انا ما نفتحلوش، انا ما نفتحلوش. تسمى واش راني نقول لك؟ انا كون جاري ما نفتحلوش، ايه معليش. تولي العداوه. لا لا، ما كاش عداوه، c'est la réalité. نوجعوا هنا، توجعوا شيخ سماد هنا، كي توجعوا لازم يكوتيزي. ما راح تكون غير l'ascenseur، راح تكون nettoyage، راح تكون sécurité، راح تكون حوايج. كاينين واحد اخرين. كاينين امور واحد. كاين يروحوا مارق علينا كيسكن في العام. كاينين امور واحد. لا لا لا، شوف عمر، عمر انا روح كمل مصطفى، كمل. معليش كمل، روح هذا. كمل مصطفى، مصطفى كمل قبل من معليش معليش. مصطفى كمل باش نختموا السيد واحد اخرى ورفد يدك. قلت لك تانيك كاين تانيك واسمو très important، l'ascenseur هذيك كي تندار لازم تخمو هذيك l'ascenseur، ما لازمش نرجعوها شغل 404 bâchée، ما لازمش نرجعوها 404 bâchée. تروح تجيب لي هنايا، تجيب لي 50 ياجور، 50 شكاره ciment، ديرها لي داخل ال ciment كاع مرمي تما داخل l'ascenseur، هذه تلعب دور تانيك، راك فاهم؟ خاطر حنا نخدموا بزاف la faïence هادو، la dalle de sol، لازم تكونوا واعيين في هاد العفايس. لا تروح تجيب لنا 200 شكاره ciment طرماني تما، شكاره ciment كاع متقوبه، الوسخ لداخل l'ascenseur. هي تانيك l'ascenseur جاب لي ربي صح كاميرا لداخل تانيك، هذه très important، كاميرا داخل l'ascenseur داخل، هذه très important، كاميرا لازم تكون، لازم لازم obligatoire. très bien. دقيقه، فضيل، فضيل حب يهضر الاول ومن بعد نشوفوا فضيل. السلام عليكم. الحاجة الاولى، اخويا عمر من قبيلة كان عطانا une bonne proposition تاع la participation تاع السكان كاع باش نخلصوا une entreprise. بصح يا هل ترى est-ce que هاد الشيء اللي faisable ولا لا؟ لا، est-ce que c'est-à-dire قانوني؟ est-ce que l'entreprise ما تخافش على روحها؟ ما نخلصوهاش، نخلصوها ما نخلصوهاش، الناس واحد يخلص واحد ما يخلص، تولي تضارب مع شكون l'entreprise هذيك؟ donc لازم تكون في اطار قانون. من بعد خويا الخضر il a fait très bonne proposition عجبتني بزاف. هضر على les واش يقولوا لهم les coopératives، parce que coopérative تنجم ترفد مساغر من الحومه اللي مخصوصين خدمه، les chômeurs كتابنا، يقدروا يديروا une coopérative ويديروا ال nettoyage ولا يديروا الاخر. كاين حاجة ثاني، est-ce que c'est-à-dire الدولة راح تعطينا déjà l'autorisation باش نمشوا les ascenseurs هادويا؟ parce que les ascenseurs ما يمشوش sans autorisation. لازم soit l'OPGI اللي تجيريها، soit la mairie اللي تجيريها، لازم une autorisation. Les ascenseurs ما راحينش يمشيو هكذا، ما راحينش يمشيو هكذا. Il faut obligatoirement une société اللي تجيريهم. هي normalement c'est l'OPGI qui gère ça. الا ماشي l'OPGI راح تمدها la mairie. Donc voilà, mais l'idée تاع la coopérative باش يديروا nettoyage، باش يديروا صيانة تاع l'ascenseur، يكونتروليو اللي يطلع واللي يهبط في les ascenseurs، elle est très très bonne, elle est géniale, parce que ما انايا مازال نامن بلي ما كاش واحد يقدر يخدم باطل، ما كاش واحد اللي يبقى نهار كامل هو في la cage يعس ويبالي باطل. هذه pour moi c'est elle est inexistante. الله يعطيك الصحة فوضيل. اسمح لي دقيقة، سيف الدين محمد داو يسلم عليك، محمد داو يسلم عليك. مساء بالخير. جمال مخفي، دوكا نولوا جمال مخفي. سمحوا لي، جمال مخفي، يا من فضلك جمال، انا بعثت لك l'invitation مازال ما دخلش. لا حب يدخل، قال لكم يا جماعة واش راكم تهضروا؟ هذا كلام باطل. معليش جمال، رانا نتناقشوا باش نخرجوا بحاجة اللي كاع ولاد ليدينا ما يسمعوا، كاع لهم في المهجر يعاونوهم، bien sûr يعاونوا والديهم بال finance منا. معليش، قال لك يا فضيل غير قانوني. الاخ جمال، c'est mieux لا حبيت تدخل، c'est mieux مدنا الخبرة تاعك، تمد لك حاجه، واش معناتها قانوني او غير قانوني؟ ادخل. هذا ولا انا كيما الشرطي المخفي. نعم، يعني فهموا، انا فهموا parce que صح l'autorisation واحد ما يمدها لك. يا حسن، يا حسن، يا حسن. هذه انا معاك. يا حسن، يا حسن، الدولة الحالية اي coopérative والله غير هي اللي تسرع لخدمة المواطنين، هي اللي تسرع باش توافق لك. الناس واش داروا في انا نقول لك les bananes ما داروا والو، شافوا شخص داوه la police، دار dossier كلش، ضمنت فيه الشرطة وراه يخدم لاباس عليه. فهمتني ما فهمتنيش؟ داروا des papiers، بلغوا الشرطه، الشرطة على بالها وراه يخدم، وال bâtiment راه ما شاء الله. غير نتوما تصعبوا في الامور. وزيد تشوف لي جمال، جمال، جمال هذا انا غنحبسه، ما تزيدش تخليه يدخل معنا كاع. اسمع، واش يقول لك؟ او يقول لك جمال، واش يقول لك جمال؟ واش يقول لك جمال؟ ماشي هذا مجرد راي تاع الناس برك، ماشي ماناش نقولوا شغل لازم الحاجة تندار ولا مجرد راي. اسمعني حسن، كي دير coopérative العمري مدرايو، العمري مدرايو، عمر مدرايو، فوديل مدرايو. دقيقة استاذ. كي دير coopérative فوديل مدرايو، شيخ سماتي مدرايو، بوعلا مدرايو، سيف الدين مدرايو. هذا راي مجرد، هذا راي برك، ماناش نقولوا راح يصراو ولا لازم يصراو، هذا مجرد راي برك يا ناس. لازم لو كان ما تتعلمش ب la communication ما تقدرش تعاون، la communication هي اللي تجيب النتيجه، سبحان الله. donc ماشي لازم اللي زعما يهضر حاجة يديها بعين اعتبار، يقول لك ها هو لا لا ماشي هكذاك، non، هذا c'est opinion برك. سيف الدين قال لك هاي لك هذه حمراء، كون نديروها غير حمراء، ماشي قال لازم نديروها حمراء، قال لك حمراء، l'opinion تاعو قال لك حمراء. بوعلام قال لك نديروها زرقاء، راك فاهم؟ هذا مجرد راي، ماشي قال لازم نديرو. كل واحد يمد l'opinion تاعو باش تكومينيكي تما تجي النتيجه. ب la communication اللي تجي النتيجه. مصطفى، مصطفى. بلا ما شوف، اسمح لي، بلا ما تكومينيكي، الا ما تكونش la communication، بلا ما تكونش. message لحق مصطفى، message لحق. مصطفى، مصطفى، مصطفى. c'est bon، c'est bon مصطفى. كلمة ونروح. مصطفى، خلينا نهضر. مصطفى، خليني نكمل، خليني نكمل. ما تروحش، ما تروحش مصطفى، ما تروحش، ماذا بيك ما تروحش مصطفى، ما تروحش. كمل كمل مصطفى. شوف شوف، شوف القوانين تاع الجمعية تاعنا يا مصطفى، اسمع مليح، نعطيك مثال. جمعية اولياء التلاميذ كي تكون قانونية راح دير النشاط نتاعها، عندها الحق تجمع الدراهم، راك تسمع؟ والاولياء كاع يحطوا الدراهم. عندها الحق، نقول لك شنو عندها، تستغل مثلا المدرسة اللي فيها هنايا على الخمسه، عندها الحق تخدم الاساتذة باش يديروا les cours du soir، عندها الحق دير اي نشاط، بصح الشرط دير النشاط تاعها. قبل من les papiers. كي نديرو coopérative قانونية، وهذه ال coopérative دير النشاط نتاعها، واش راح نديرها واش راح نديرها، على بالك لمن تدها، تحطها في البلدية، ومن بعد البلدية تبعثها للولاية، بعد 15 يوم يجي l'accord من عند الولاية تولي قانونية، يولي ينشط هذه ال coopérative تنشط كيما تحب، يستفادوا منها ولاد الحومه. بارك الله. ال coopérative هذه تنشط، راهي دايرة عندها les papiers تعقب على البلدية، نسخه البلدية نسخه الولاية، تولي عندها l'agrément. شوف بعد 15 يوم، ونزيد نقول لك كي تجيب كي تروح للولاية بعد 15 يوم الا ما جاوبوهاش تولي قانونية. هذا قانون الجمعيات، اسمع مليح، سواء بعد 15 يوم سواء بالرفض او بالقبول، ما جاوبوهاش تولي تنشط بعد 15 يوم قانونيا. puisque البلدية ما تقدرش ت recruter الخدامين هكذا. البلدية بارك الله، هما ما عندهمش donc قضية كي يكون عندهم budget coopérative، des coopératives يخدموا يخلصوا وينقيوا الحي تاعهم خير من اللي هم قاعدين يترماو. بارك الله. صح شيخ سماتي، نعطيك الفكرة هذه برك، نكمل لك وكمل تعيش. لا خاطر انت تعرف هذا ال domaine، على بالي حبيت نسقسيك. لا انا ترجع لي بصح باش انا نجي نثبط العزائم نقول لك impossible، ما كاش منها. انا علاش عارض جمال كي قال لكم impossible؟ علاش؟ لا ماشي قال impossible، بالك هذاك تاعو. لا قانونيا. شوف الجمعيات تنشط كيما تحب، بالشرط لازم تكون معترفة لدى الدولة. هذا ما كان ما تخدمش في الخفاء. بصح l'ascenseur شيخ سماتي، انا حبيت نسقسيك علاش حبيت نطلع انا جمال وكان يطلع نسقسيه، هو يعرف خير في ال domaine. قال لك ما نقدرش نتصل بكم، قال لك impossible de vous joindre. C'est normal خاطر سماتي ويهضر، c'est normal ما يقدرش. ما يهمش باك مشغول. انا واش حبيت، انا الاقتراح تاعي واش حبيت نهضر انايا، حنا والله غير حبستونا، والله يا مصطفى غير حبستونا الدماغ تاعنا. انا واحد منهم، يا اسمع، l'école انا عطيتكم مثال، l'école اللي بنيناهم ال bâtiment بالجمعيه ولا باش بالجمعيه قلبنا الدولة. انا رحت لبوتفليقه ça va، اي سبحان الله، نحن قسمنا الجماعة راحت، كاين اللي مات الله يرحمه، بالقاسم سميه لي نسيتو la cage 34 يا ربي، عمي بالقاسم الله يرحمه، محفوظي راح معانا. وش بيكم ما خلينا حتى place، عندنا l'agrément قلبنا الدنيا. معليش ريبنا l'école بنينا. هي ناس خافوا ربي، الجمعيات راهي عندها قانون تطلع للسما، عندها ال power، عندها ال power. ال comité هاوليك جمال، هاو جمال. مصطفى من فضلك، مصطفى نسقسيه برك باش يرجع لي. هذا ما كان يا الفرماش ما تحبسناش يرحم والديك. ماشي بوتفليقه اللي دخل جمال. non اسمح لي جمال حللته باش يدخل. ما حش يهرب، ما نسقسيه يهرب. بصح ماشي بوتفليقه ياك يا جمال. معليش خر من بوتفليقه جمال، خر منه 10 خطرات. والله غير ما تقلقوش. اسكت المصيبة، اسكت يا جمال. يا جمال حاب نسقسيك جمال، نسقسيك يرحم بابك. l'ascenseur راح نسقسيك ومن بعد نرجع. l'ascenseur راح ن répondi لك، بصح ما قلتيش، ما سمعتيش واش قلت لك. l'ascenseur راح ن répondi يا مصطفى، راح ن répondi. مصطفى من فضلك راح سمعك مصطفى، ممكن هو répondi لك ما سمعتوش. لا راح نسقسي على واحد البلاصة، ماشي مشكل. مصطفى يا مصطفى، راني نسمع جمال غير هضر. راني نسمع راه يسمع. شوف نعطيكم. تفضل على سلامتك. الدولة الجزائرية، الدولة عباك شحال استقاموا les ascenseurs من ال 36؟ 27 مليار. زيد. كل وحده دير 800 كيك بلا اسمه يبلاصيهم. عندي كاع، عندنا كاع ال dossier خي جمال. اسمع، اللي عطاك ال chiffre هذا قول له يعاود يروح يقرا على روحه. كثر c'est plus. OK. Par deux، ما علينا. شوف la gestion انت tu penses الدولة كي دارت هاد les ascenseurs راح تمد الحسن ولا الشيخ السماتي ولا المصطفى يجيريوها؟ impossible، مستحيلات اولا. Très bien، هاي ليك هاو واش جمال حبيت يهضر. نسقسيك انايا؟ ايوا. معليش. انا ولينا شوف. بيت القصيد. تاع les ascenseurs qui est très coûteux، غالية بالبزاف. La maintenance des ascenseurs غاليه. ثانيا، الحاجة اللي نسيتوها كاع، راكم نسيتوها، l'électricité تاع l'ascenseur شكون تخلصها، خيرها ولا؟ راح نهضر لك عليها دوك، نهضر لكم عليها électricité. يا اخي قالت لك الاميري احنا نكونوا حلو، جمال يهضر من فضلك. عندي خبر عليها، عندي خبر، اما خلي ما خلانيش بك بينا نكملها. عندي خبر عليها، راه معليش. Dans chaque ascenseur فيها un compteur. ما عليك. Dans chaque ascenseur فيها un compteur. خلوه يهضر. دقيقة من فضلك، جمال لو يهضر، من فضلكم، من فضلكم. صبروا صبروا، يكمل يا سيدي، هذا شكون جمال خويا هذا. Qui va payer la facture تاع l'électricité؟ شكون راح يخلص؟ خلصها انت يا ال locataire اللي ساكن في الليل. هذيك هي، راه. معليش. كيفاش؟ كيما la minuterie، كيف كيف، خلصها نتايا. اتكلم جمال، اتكلم. ايه. منين سمعتي؟ منين راك تخلصها؟ إيه، mais la minuterie تاع la cage انا نخلصها، على بالي la décharge على المواطن الجزائري، شكون يخلص؟ كلش. ماشي، حنا ما نخلصوا، ما كاش la minuterie، راه. بارك الله فيك. خلص يخلص. ما عندكش compteur تاع la minuterie العمري، ما عندكش. يا فوقي. نخدموا هو، شكون اللي يخدموا؟ نخدموا انا. ما عندكش compteur تاع la minuterie في l'étude، واحد ما عنده، ما تغلبونيش. صح، كان عندنا، كان يمشي من بكري. ما كاش، jamais existé. روح معاك وين؟ أو. والله غير la cage تاعنا غير كانت تمشي، والله غير كانت تمشي la cage تاعنا، ها نحلف لك والله. لا لا، قال لك غير قال لك ال compteur، قال لك ال compteur. Compteur. انا نحكي له électricité تاع minuterie، نعبط تطفى تشعل، نعبط، لحقت بها، انا لحقت بها، معليش روح. خلوا جمال يهضر من فضلكم، ثلاثة خطر انا ما قدرتش نهضر. خلوا جمال، من عرضته قال لك ما ندخلش، دوكا حللته باش يدخل، كي يدخل ما خليتوش يهضر، ما c'est mieux يروح يرقد دمار. واش كان ال problème؟ واش راح يمدوها la gestion، تتمد l'OPJ تاع les ascenseurs، parce que l'INASC ما تعرف لا قدور لا عيسى لا والو، تعرف l'OPJ وتعرف البلديه. الا ما حبيتش تاخذها l'OPJ، et que حاجة مستحيله، يعني لازم تديها l'OPJ en gestion. يجيو ال DRAG، l'OPJ، l'INASC، يديروا un PV نعيطوا لها mise en marche، يعطوا لهم المفاتح، ومن بعد l'OPJ واش دير؟ Il faut que l'OPJ تشوف une entreprise، soit تريح مع l'INASC، دير معاها une convention تخلصها شهريا ولا suite aux interventions. Mais نتوما الهضرة راكم تهضروا فيها تاع لاجي هذيك بيناتكم، بصح ما تدخلش روحك انت في l'ascenseur، تجيب خدام قدام الباب يعس. OK، كاينه حاجة واحدة اخرى، هضرتوا على الدخلة صافي، من قبيلة كان يهضر، كاين des puces يديروا 50,000 في l'INASC، تقدر تخدم حتى 10 في الدار. الا عندك 20 واحد دير 20 وحده، دير 50,000 الوحده. ما عندكش ما تطلعش. بصح ما كان كيما يقول صافي لا كارطه لا والو والو، ما كاينش من هذه، فهمتني؟ ما كاينش منها جمال. نعم. يا جمال، يا جمال. Concrète جمال، جمال. Non، الاخضر. واش ما كاينش منها؟ قلت واش ما كاينش compris. الاخضر، moi je gère les ascenseurs. الاخضر، الاخضر، je t'invite demain، je t'invite يا الاخضر، moi je gère des ascenseurs، je t'invite demain، اروح نديك تشوفهم. إيه، بصح دركا اروح عندي غدوه. شوف les états actuels، les actuels عندكم la défaillance l'OPJ، عندكم défaillance générale في les ascenseurs، ما قادرينش يسيروهم. On doit لازم نديرو حل، نعيشوا كيما يحبوا هما. شكون؟ L'OPJ، c'est l'organisme de gestion، هاو يجي les ascenseurs، هاو كاين défaillance جمال، نمشوا les ascenseurs تاع l'OPJ ما نجيبش. انا راهم يمشوا عندي، اروح نديك غدوه، je t'invite. ديالو. Je t'invite غدوه، نروح نديك تشوفهم. لا لا، بصح واش من OPG. OPG. هذه هي l'homme abandonné يا الخضر، هذه هي l'homme abandonné، هذه هي 3 سنين ما تمشي. ماشي لا دينا نهضر لك على تاع l'OPG تاعنا راهم يمشيو. اعطيني l'exemple، اعطيني l'exemple، اعطيني l'exemple، وين هذه؟ اعطيني l'exemple. روح ليا بيرتوتا. لا لا لا، قول لي. روح ليا بيرتوتا، روح ليا سيدي، روح ليا الدويره. Confirmer ها يا جمال، اعطيني un exemple، قول لي telle cité ومن قاعدين، وهذه la possibilité d'avoir l'information dans les médias. انا نهضر، عندنا الدويره. دويره واش من cité؟ يا الخضر، عندنا الدويره. اسمع يا جمال، je pose la question، tu me réponds. عندنا 2000 يا الخضر، انا نهضر قلت لي اعطيني، انا نعطيك les exemples. دويره، دويره كبيره، دخلت السبيطار، خرجت جامع سينوا. اعطيني قال tel quartier وهذا ما كان. روح نديك غدوه. ما تدينيش، اعطيني l'information. انا j'ai ma source d'information، un instant نعيط لواحد يعطيني l'information في juste ولا les postes. Marqué marqué marqué، خليني نمد لك les exemples. عندك 1400 دويره، 2200 دويره، 1602. خلينا 1602. ريحوا ب 1400 يا جمال، اعطينا un exemple، 1400 شحال كاين l'ascenseur؟ شحال كاين من cage؟ عندنا 16. 16. اه. 16. 1400 عندهم 16، OK. Parce que عندنا des tours، عندنا des barres. جمال، شحال راه يمشوا les ascenseurs في 1400 اللي تهضر عليها هذه؟ عندنا 16، 16 راهم يمشيو. ها؟ عندنا les tours 1400، عندنا، شوف، اسمع. جمال، le mode de fonctionnement كيفاش راه يمشوا؟ انتم كيفاش تديروا فيهم؟ Les avez mis à la disposition des locataires ولا كيفاه؟ La gestion. اه. Bien sûr, nous disons les locataires. لا لا، la gestion, c'est l'ENASC. On a une convention avec l'ENASC. يا خويا، احنا ثاني ce qu'on peut ثاني، on peut aboutir à cette solution. Les locataires هذو داخلينهم في les charges locatives. إيه، ندخلوهم في les charges locatives، باش يدخلوا في les charges locatives تاع. مش حبيت نفهمك. Très bien، ها واش حبينا نفهموا. جمال. Au lieu, donc, par exemple, donc, نعطيك exemple, les dunes. Donc, il y a les charges à 500 dinars. إلا مشات l'ascenseur يقول لك 1000 دينار par mois. والله ما يديها. حنا c'est pas le montant qui nous intéresse، حنا لازم les ascenseurs يمشوا. حنا حبينا، حنا l'objectif تاعنا les ascenseurs يمشوا. هذا المشكل هذايا، هذا هو. ما ندخلش. جمال، حبيت نسقسيك. دينار ولا شوف première phase. جمال، جمال، حبيت نسقسيك. Les ascenseurs ومن بعد نهضروا عن deuxième phase على. C'est pas à toi, c'est pas au locataire de gérer un ascenseur. على بالك بها. ما قلناش. ما نقولوا نجيريو les ascenseurs. ما راش نجيريو، راح نعسوا les ascenseurs، نعسوها. الدولة تاعها. Les ascenseurs تاعنا يمشيو ما يكسروهمش برك، كيفاش نديروا؟ هذا هو، لا انا نحوسوا على une solution. جمال، انا حبيت نسقسيك، كوبيتني من قبيله، قلت كمل تهضر خير. انا حبيت نسقسيك في les ascenseurs، علاش حنا كنا نهضروا، كنا نقولوا لازم فاتح، لازم هادو، لازم تاع الكارطه؟ Est-ce que l'OPGI هي اللي تولي نهار les ascenseurs يولوا يتخدموا، يولوا يمشوا، العباد راهم يطلعوا يهبطوا فيها، est-ce que مع الوقت هما اللي يولوا يجيريو l'ascenseur؟ Est-ce que تحبس l'ascenseur، تتخسر، est-ce que est-ce que كاين numéro téléphone spécial؟ خليني نكمل باش est-ce que كي يكون عندك تحب تعيط لهم، تعيط l'OPGI تما. حب يقول البلديه ما عندها حتى دخل، ما عندها حتى pourcentage. هاني جاي سماتي، هاني جاي، هاني جايك سماتي، هاني جاي. هذا هذا. اليوم والله غير قلت راه شابه اليوم، والله غير c'est un plaisir، ولاد حومه كاع c'est un plaisir والله العظيم. عيتوني عيتوني. يا خويا، علاه تكوبي في الناس هكذا؟ كمل مصطفى، كمل مصطفى خويا. كمل مصطفى. والله غير الساعة خليتكم. يا هدر الصباح، هدر مصطفى يا خويا صغير، يا خونا صغير راه هذا 50 سنة في عمري صغير. انت هو المازوزي، انت هو المازوزي، انت هو المازوزي، انت هو المازوزي في ال groupe. اهدر يا مغار، اهدر اهدر يا مغار، اهدر صغير في الدوح. يا انت المازوزي، يا انت المازوزي تاع ال groupe، حب ولا كره، طير ولا ريح، والله غير هو المازوزي. معليش انا ماذا بيا نكون مازوزي ماشي مشكل. اسمع حاب نقول لك الجمال، حبيت نقول له جمال دوك المسؤولية تاع l'ascenseur هي اللي تتحكم في l'ascenseur، اي حاجة تصرى لها تتخسر تتكسر تمشي ما تمشيش هي صح. نولوا الامور تاع الدراهم، الامور تاع الدراهم ولا الولاية هي اللي تزيد. واش تزيد؟ la somme تاع كي تولي تمشي automatiquement فيها خلاص، فيها امور تاع خلاص، راح يزيدوا الدراهم. لا لا bien sûr فهمك جمال، دوك ما قالها جمال. نقول لك تسمى دوك هذه تجي من ولاية ولا من الاذن يجي من l'OPGI؟ يا ولا ولاية خلاص مدت الدراهم يا مصطفى، la ولاية مدت الدراهم la DRAC، DRAC c'est bon. دوك بتولي بين DRAC l'OPGI et l'ENASC c'est bon. خلاص عندي سؤال جمال. جمال la maintenance ما جاوبتش مصطفى، la maintenance كيفاه؟ l'OPGI قال لك l'OPGI، وقال لك l'OPGI معليش. سمعني ريح، سمعني برك حسن، ريح سمعني دوك، خلينا نهضر شوية سمعتي ومن بعد نهضر. معليش عمري راح l'OPGI على النظافة قالوا له ما عندناش خدامين. ما تقاطعنيش رحم بابك، ما تقاطعنيش سمعتي الله يسرك. يا حنا اخي تاك عييت، خلينا نفطرك شوية. شوف معليش لا نهضر حسن، معليش نهضر. bien sûr نعم. صح عليك. bon انا نولي شوية برك bilan باش نشاطر عمر برك وباش نكمل لكم واش كان يهضر واش كانوا يهضروا الجماعة. قبيلة ما خليتنيش الحق للدراهم تاع électricité تاع l'ascenseur. صرات فوضى كي كانت l'ascenseur راح تبدا، صرات فوضى قال لك كيفاش و électricité ما électricité، صرات فوضى في الحومه على جال électricité. كاع les citoyens قال لك انا ما نخلصش électricité تاع l'ascenseur. كان اللي كانوا contre، كان اللي كانوا contre، اللي كانوا contre اكثر من اللي قبلوا. صح justement كاين ناس واحد اخرين قال لك خلينا نهضر تماما من بعد معليش. كاين شي ناس هضروا قال لك يا ودي لو كان ما نخلصوش électricité l'ascenseur ما تمشيش. صح الحق le message هذا الحق l'APC، حق البلدية. البلدية واش دارت؟ قبل ما يجيبوا l'autorisation باش يبداو يخدموا في les ascenseurs en conformité مع l'ONACEC تاع l'ascenseur. Alors كي تفاهموا البلدية واش دارت؟ دارت l'effort من عندها، هي دارت من عندها proposات la ولاية ودارت الاخر تسنى في la réponse، قالت لهم électricité انا نتحملها مسؤولية سيد l'APC تحملها مسؤولية parce que les citoyens ما حبوش راهم يستناو في la réponse. ما تخلطش العمري، ما تخلطش، انا نحبسك. واش عليه خليني نهضر بعد نقول يخلط يا جمال، ماشي انا اللي قلتها، ماشي انا اللي قلتها، c'est l'APC اللي قالتها، l'APC اللي قالتها ماشي انا. l'APC جمال اسمح لي جمال، انت كي كنت تهضر ما قاطعناكش جمال، كنت تهضر ما قاطعناكش. ما تخلطش الناس، ماشي خلطت الناس. انا نقول مانيش نغلط يا جمال، اني citoyen، انا ما نخدم حتى في بلاصة. جمال وبعد قاطعه، خليه يبدا وبعد قاطعني، انا ما قاطعتكش جمال. نفهمك قلت لك بعد فهم كاع الغاشي جمال، بعد فهم كاع الغاشي ماشي انا. صح انا قلنا électricité، انا تاني يروحوا لي كاع واش انا راح يروحوا لي. جمال اسمح لي، جمال خليه هذا جمال جمال اعطينا ولا غير الناس عندك يشوفوا يبعثوا في les commentaires، قالوا كل واحد عطوا له حقه كيقعد يهضر، قال كل واحد عطوا له حقه كيقعد يهضر. خليه هذا جمال. صح شكون اللي يخلص électricité تاع الجامع؟ هاني فهمتك. شكون اللي يخلص électricité؟ انا علاش يا شيخ سمادي علاش؟ عمري ما تقلقش العمري، دوك تهضر معليش كمل عمري، كمل عمري. المهم حنا قلنا électricité هاوش قالت l'APC وراهي دفعت وراهي تسنى في la réponse باش يفرحوا les citoyens بلي électricité تكفل بها l'APC. هذه وحده صح. ما علينا. نولي كي قلت نتايا باللي l'OPGI راح تولي تستكلف بهذا الامر. Imaginez نتايا ملي l'ascenseur هضرنا، اللي تهضروا عليها الاولين اللي ماتوا واللي مازالهم ربي يطول في عمرهم، واللي راحوا ربي يرحمهم. 32 سنة ما تهضرش على l'ascenseur، صح. هذه الايامات بدينا نهضروا على l'ascenseur، ما هضر عليها لا l'OPGI لا البلدية لا ولايه، واحد ما هضر عليها، صح. Les ascenseurs sur territoire national، يعني نقول national، كيبداو les ascenseurs يمشوا، اللي في l'AADL تخدمت، اللي في ال LPA تخدمت، اللي في ال bâtiment تاع ال social تخدمت، راهم يمشوا. الدنيا كاع مقلبه، راهم يمشوا، راهم طالعين هابطين. هي لحقت الليدين ولا يبانت الدولة ولا تتبان la DRAG ولا تتبان هنا، déjà تعرق العالم كاع، l'Algérie كاع تمشي les ascenseurs. لحقت الليدين، شغل اول l'ascenseur راح تبدا في الجزائر وهي ليدين، وهي اخر bâtiment راح تمشي فيها l'ascenseur هي ليدين، اخر bâtiment تقلبت عليها، صح. La gérance قال لك l'OPGI راح تجي la gérance تاع ال maintenance. كيفاش انت la gérance ملي جات l'OPGI، ملي استقرت في المحمدية ودخلت، ما قدرتش la gérance تاع حاشاكم تاع الزبل، la gérance تاع les femmes de ménage، ما قدرتش les caves، les lampes، ما قدرت لهمش. حبت تجي دركا تقدر la gérance تاع l'ascenseur. انا راسي يحبس كما قال الشيخ سماتي، انا راسي راه يحبس. ما قدروا لهاش، ما قدروش، خدامين ما كاش. Les femmes de ménage قال لك، اسمح لي، les femmes de ménage قال لك انا عندنا manque، يا ما كملتش يا جمال. Effectif les femmes de ménage effectif تاع الزبل، effectif ما كاش، effectif الكماين en panne، الدنيا ما la maintenance. انا فاش يمشي لي l'ascenseur ورانا نحطوا 50,000 في الشهر وفي العام 500 مليون و4 ملايين حطيناهم، حاجة ما مشات تمشي l'ascenseur وشد la maintenance. انا جاب لي ربنا كما قال سماتي راح يخمج انا راه. Très bien العمري، très très bien العمري. جمال جاوبوا قبل. لا لا، جاوبوا على l'électricité فقط، اسمحوا لي. جمال l'électricité والله ما تهدر. ما تروح لي شليت. ما تروح لك انت مخ، كيفاش تروح لك كريدي؟ والله العظيم حنا اللي ما عندناش niveau. جمال. حنا اللي ما عندناش niveau. جمال، l'électricité تاع الجامع، اسمع راح نسالك سؤال، l'électricité تاع الجامع شكون يخلصها؟ خلصوها ولاد اليدين. شكون؟ البلديه. Les écoles primaires شكون تخلص l'électricité؟ كيف ما تخلصش؟ لا يس، نهضر مع، خليه يكمل. L'électricité والماء والغاز تخلصهم البلديه. هذا انا اسمع، انا بلديه proposé، ايه نهضر معك، انا بلديه يخي سبحان الله. هذه مربع على بالك. انا بلديه proposé، انا خلصت، واش دخلك؟ والله غير يضحك. انا بلديه. هذه هي. انا بلديه proposé نخلص للمواطن، انت ما دخلوك؟ جمال نعمان او قال لكم كلمه، خليني نقراها من فضلكم باش جمال نعمان commentaire، شو واش قال لكم؟ قال لكم directeur تاع l'OPGI قال للعمري سلك ما عندناش باش نخدموا سلك. ستار بيك. Les commentaires راهم كاع كيف كيف يتشافوا. قال لك سلك، قال لك الزبل ما قدروش. هذه دوكا معليش، خلي جمال اللي جاوبنا. جمال مخفي من فضلك، وليد حومتنا عزيز علينا، جاوبنا من فضلك. انا ما رانيش نهضر انا بالعاطفه ولا نهضر en tant que الاخر واش نعرف القوانين. كي قال لك العمري مقبل répondé لك، répondé العمري بالك البلدية va prendre en charge، تخلص l'installation des compteurs، بصح la consommation ما تخلصهاش خويا. لا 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 consommation. La consommation، la consommation. شوف جمال. خونا الاخضر اتكلم، الاخضر اتكلم. جمال، tu es en train de défendre des intérêts تاع l'OPGI d'une manière مانيش عارف كيفاش. لا لا. C'est l'APC les souverains، l'APC. Indirect، indirect، indirect. شوف ماشي. لا لا. l'APC souveraine، البلدية عندها حق t'engager une dépense. هاد la dépense هذه ما راحش تدخل في جيوب الناس. باك. هاد la dépense هذه راح d'utilité publique. La population تاع ليدين fait partie prenante، la population تاع المحمدية ولا قبلوا لها البلدية les autres. خلينا نهضر ما معاك. يقبلهاش الوالي والله. وانت والي. انا تك ما نقدرش نفهمك. يخلي ماشي والي. الجامع يقبل لها، الصاد يقبل له، الجامع يقبل له، هذه الحاجة هذه ما يقبلهاش. جمال اعطينا الحل، جمال اعطينا الحل. انت تاخذ les ascenseurs، اعطينا الحل من فضلك، اعطينا الحل en grosso modo، oui. خليني نكمل لهم. جمال خليني نكمل لك. لا c'est bon. De conflit جمال، كاين situation de conflit، les locataires مع l'OPG ماشي متفاهمين شكون l'électricité، شكون يخلصها يا خايله. هذا ال conflit هذا يبقى يبقى s'éterniser dans le temps. فلا DSC proposer باش تلقى الحل، قال انا je prends en charge هذه. خلاص. Voilà. واش دخلك؟ شوف، t'installer، دير l'installation تاع les compteurs، la consommation d'énergie وخلاص، والشعب يلقى روحو parce que les ascenseurs يعودوا يمشوا. هذا ما كان l'OPG. جمال غاضو الحال. على بالك le 4 3 l'OPG تكون. غاضو الحال جمال، غاضو الحال جمال على l'OPG. ما يحبش على l'OPG، ما يحبش عليها. ما يحبش. لا لا، تعرف قالنا جمال، تعرف قالنا جمال، حنا اللي دوت بكري معروفين بحاجة واحده. واش معروفين؟ اللي تهضر معاه في الحراش ولا ailleurs ولا يعايرونا بحاجة واحده، يقولوا لنا بلي انتوما حاجاكم طلعتوا حمار في l'ascenseur. جمال جاب لنا حاجة اخرى، هذاك رمينا نطرح تاع 1 متر 40 و sur 2 متر رميناه. يا الاخضر، يا الاخضر. علاه ما كانش؟ يا الاخضر، طلعت لا الاخضر، طلعت لها الحسابات، طلعت الحسابات، ما لقيتش كيفاش عقبوه. بالك بوعلام، اسمع، بالك بوعلام سبرا ثاني هبط من. يا جمال، كي البلدية تخلص، OPG تقول انا ما نقبلش، نعرفوا كيفاش répondre. بوعلام رمى تلفزيون. انا je pose la question جمال، de quel droit ولا واش ال pouvoir اللي عندها l'OPG contre في la PC؟ الاخضر، يا الاخضر، دوك الا رانا نقصروا sérieux، نهضروا sérieux الا باش نقمروا. والله غير sérieux، لا لا، والله غير sérieux، والله غير sérieux. معليش معليش معليش، انا نقصروا احنا ولاد حومان، ما شي حاجه، معليش. انا خايف، اسمع جمال، انا خايفين تروح تشكي بالبلديه نتاعنا. خلي جمال يهدر. جمال كمل الله. سمعتي؟ سمعتي، انا ما عندي حتى l'intérêt في المحمديه، ما راني ساكن. إيه. ما عندي intérêt في المحمدية صح. اما نعيش بروسانكم. لا لا، كي قال لك مانيش ساكن في ليدير، صافي ماهوش يحوس على الحومه. ماشي هكذا، non non، ماهوش قاصد هكذا، non. Non non. Si si، والله غير هذا المقصود تاعها. هكذا. ما فيها والو يا حسن، ما فيها والو. علاه؟ ولا عيا من الليدين، ولا عيا من الليدين، ما عندوش حتى مشكل. انا خويا جمال، خويا اليوم وغدوه، انا يزعف على روحه. انا من جمال، شوف، à part l'OPG، à part الخدمه، جمال خويا، والله غير نجي للدار وندخل دار ونقصر معاه كلش. انا جمال هاوليك يقول لك يا ودي ولا. لا، انا نتناقشوا، بصح جمال اخويا، انا جمال خويا اليوم وغدوه. خرجت. هذا c'est son opinion، هذا من رايي وبس. غير القوانين تاع l'OPG كيفاش تمشي. يعطيك الصحه. الله. انا احمد تريسيتي، انا احمد تريسيتي سماتي. كاش واحد يسالني تاع t'appliquer les lois هذوك ولا لا، هذيك حاجة واحدة اخرى. يا جمال، نسقسيك برك، نسقسيك، كي تخرج من دارك وراك ساكن باب علي باب حسن، يسقسيك واحد يقول لك انت منين، واش تقول له؟ تقول له وين ليدير؟ من ليدين، من ليدين. نقول jamais، خلاص بدلت. شوف جمال، هذا احنا كي البلديه. نقول لك جمال، نقول الاخضر، نقول لك، يقول لهم منين، يقول لهم انا من l'OPG. واش راه يدير هنا؟ واش راه يدير هنا؟ واش راك دير معاه؟ يا جمال. او يدافع على l'OPG، او يدافع على l'OPG. يا جمال، خلينا نحكوا، خلينا نحكوا. جمال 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 جمال. روح طاهر خويا، روح هدر طاهر هذا. La proposition اللي قال العمري، c'est pas possible تاع la mairie là ولا non؟ C'est pas possible pour gérer les ascenseurs؟ C'est pas possible، ما قلتلكش، mais est-ce que le والي va donner l'accord البلديه؟ واش دخلوا؟ Non، يمدها. نقول لك علاش جمال، نقول لك هذه c'est mon opinion، c'est mon opinion جمال. نقول لك علاش يمدها، اسمح لي، نقول لك علاش يمدها. شوف، الجامع مدلو stade، stade، شو ستاد، ومدلو électricité والماء، ال primaire او من اسم ال primaire او يخلص électricité والماء، تلحق l'ascenseur ما يمدلهاش. C'est bien simple. كيف كيف. يا سبحان الله. Deux bâtiments. Deux bâtiments. لا، الوالي ما يمدش. حاجة حنا تاني سهلة سهلة. كاين واحد الحاجة يسموها la caisse de consigne، ما نزيدوش نخلصوا هذوك ال 50,000 نديروهم dans une caisse. Bien sûr bien sûr، رايحة لهادي، رايحة لهادي، رايحة لهادي consigne هذه رايحة لهادي bien sûr. يا حسن، يا حسن، ستاد تاع Lavigerie ال projecteur الواحد شحال ياكل؟ اكثر من عام في l'ascenseur، projecteur واحد بالضرب. انت انا خلصت، انا كنت نخدم في البلدية وخلصنا électricité، يا تعيش بها ولاية كامل، ستاد برك. وما يطفاش، من اللي يشعل ما يطفاش حتى 12 عليه. ويلعبوا فيه باطل. يا عمري، حاب نقول السؤال. Oui خويا. جاوب جمال. اذا كانت البلدية elle a décidé de prendre en charge le problème، هذا c'est un conflit ماشي problème، هذا راه وقع نزاع بين المواطنين. بارك الله. و l'OPG لازم نلقاو الحل ولا لا جمال؟ بارك الله. الحل parmi les solutions لقات البلديه. ولا كانت البلدية دارت les frais تاع l'installation ولا consommation d'énergie، on va applaudir، وهذا ما كان مبروك علينا، هذه هي. هذه مبادرة نباركوها، مبادرة حسنه. علاش هذا ما OK، راني بعثت ال message، راني بعثت ال message. حسن، دقيقة، نقدر je peux répondre؟ صح. Bien sûr, bien sûr. في la différence، انت راك دير la différence entre l'école qui est prise en charge par l'APC، le stade qui est pris en charge par l'APC. هذا واش يكونوا؟ نزيد لك la mosquée. الجامع. يا الاخضر، انت تعرف وشنو هما هذويا؟ C'est des biens communaux. الاخضر. L'éclairage تاع برا شكون تخلصوا؟ l'APC. خليني نكمل مع الاخضر، من بعد انت تدخل روحك، خلينا بالواحد ماشي. شوف شوف جمال، اليوم كمل جمال. نقولوا la logique des choses جمال، اليوم la logique des choses، l'OPG تاع الماء يروح poser la question، يروح يروح. La mosquée و l'école وال stade و l'éclairage public، est-ce que les habitations à l'intérieur؟ ها. شوف، انا نهضر لك احنا اليوم ايه، je te réponds. شوف اليوم، شوف les écoles، la mosquée، l'éclairage public، كاع يتك c'est des sont pris en charge par l'APC، d'accord؟ jusqu'à là je suis d'accord معاك. بصح اليوم nous sommes dans une situation de conflit، ال conflit لازم له une solution. لا لا جمال، l'OPG ما حبش تخلص l'énergie، ما حبش تخلص les frais تاع l'installation، البلدية s'est portée garante باش تريكينا ال problème، هذا ما كان. مانيش نقولوا بلي ما عندنا قانونيين، ما عندناش ها. Pour l'installation، pas pour la لا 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 لا، كلش. واحد ما يسالها عندها. دخلك انت؟ عندها chapitre divers. البلديه. دراهمو حبيت. شكون راح يقبل له الاخضر؟ شكون يقبل له؟ شكون راح يقبل له رئيس البلدية؟ شوف، البلديه، خليني نكمل لك، البلدية دير مداوله، délibération، تبعتها la tutelle، نهار يفرقوا هذا la tutelle. يا الاخضر، راك تعرف هاد الامور مليح الاخضر نتايا. ايه. راك تعرف هاد الامور مليح. فهمتك. شوف، تعرف شكون يقول لا لا؟ تعرف شكون يقول لا لا؟ انا نفهم شكون يقول لا لا. البلدية دير مداوله، كان حنايا اعضاء المجلس البلدي، c'est des élus، عندنا un problème، les habitants تاع les deux، حنا on s'engage à prendre en charge la consommation d'énergie électrique تاعهم. المداوله هذيك يبعثوها la tutelle، la tutelle هذوك شكون؟ C'est la ولاية. اذا كان ولاية قبلتها الله يبارك، ما قبلتش تقول علاش la ولاية، ما تخليش ال problème يعيش، ما كانش تقول لا لا، اعطينا la solution، هذا ما كان. La ولاية تبقى ordonner l'OPG prendre en charge la consommation d'énergie، هذه هي تاع الولايه، ما عندهاش حق تقول به. تخاف. ها كيفاش؟ راح تولي لي امي الاخضر نتاع، على بالك. باش هو باش انت اللي. انا بابا ماشي امي. انا فهمتك جمال، قلت لك supposons l'APC elle peut se porter garante تخلص énergie، شكون يمنحها؟ شكون يمنحها؟ شكون يمنحها؟ قول لي شكون يمنحها؟ يقدر الوالي ما يقبل. ها؟ وعلاش؟ شكون يمنحها؟ شكون ما يخدمهاش؟ قال لك الوالي. الوالي. واش دخلوا الوالي؟ ولا الوالي. شوف الوالي كي يقول لا لا لازم يجيب la solution. راح يكري. لا لا لازم يجيب الحل. والله راح يكري problème الوالي. دقيقة من فضلكم، دقيقة، اسمح لي الأخضر ما تقطعوش الكلام، راني عرض السيد من فضلكم، ثلاثة خطرات ما تقطعوش من فضلكم. أو جمال هنا واش هضر، وهاو المعني بالأمر واش هضر، حنايا نسمعوا واحد ما يدخل روحو. أنا toujours نحب حاجة تكون صحيحة ومتفقين عليها، هذا ما كان، parce que راهي ال live العالم كاع يسمع فينا، ما نبقاوش نخلطوا. جمال واش هضر الاخ نائب. شوف ندخل هنايا ونحبس. شوف البلدية دير مبادرة، البلدية دير مبادرة يا هذا et prend l'initiative. كاين situation de conflit، كاين نزاع بين المواطنين و l'OPG. البلدية ما تريحش les mains croisées، va trouver solution، elle propose la solution، تقترح حل. اذا كان عندها حق تقول انا je prends en charge les installations la consommation d'énergie. هي كي تداول تبعتها للولاية، الولاية لا رفزوها elle doit proposer une solution de rechange. ما تخليش problème يتريلي كيما les ascenseurs c'est des millions دينار تخدموا والناس راهي تعاني وما كاش حل. soit البلدية يقبلوا لها تخلص la consommation، ما يقبلولهاش la tutelle doit ordonner l'OPG régler ال problème. هذه هي، c'est comme ça ça fonctionne. واو جا حميدو مرحبا كاع. très bien très bien كاع تاع حميدو. استاذ من فضلك دقيقة، من فضلك الاخضر من فضلك جمال عاود expliquer باش حميدو يهضر، عاود expliquer واش قلت من فضلك. شوف حميدو واش عاود فهم واش الاخضر كان يتناقض معاك مقبله. صح حميدو. السلام اخوتي، السلام عليكم. السلام صح حميدو. شوف حميدو كاين situation la consommation d'énergie des installations تاع les comptages، تاع les compteurs de comptage. اقترح سماتي البلدية elle peut le prendre en charge. انا j'ai clarifié قلت بلي c'est initiative تاع البلدية تنجم elle peut aboutir comme elle peut pas aboutir، ça c'est normal. بصح البلدية تقترح حل، الدولة عليه دير مداولة، ومن بعد اذا كان ولاية رفزت la proposition تاع البلدية doit proposer solution de rechange، تقول بلي c'est à l'OPG de prendre ça ولا كمان مش عارف ولا la DRAG ولا un organisme. هذه هي حميدو. فهمت خلاص. من فضلكم بالك تقطعوه، من فضلكم ثلاثة خطرات من فضلكم. قبل ما نكمل، قبل حميدو قبل ما تكمل دقيقة، قبل ما تفضل جمال. en charge المرافق العمومية، الجامع، les écoles، l'éclairage public، mais les habitations jamais. مزية ما جيتش والي. لا لا الا تسمحوا لي جمال، j'ai très bien compris. Bon انايا شوف من فضلكم شوفوا. Bon على كل حال انا je vais joindre جمال، نبدا به ومن بعد نعاود نولي كاع ندير كيما يقول لك un exposé. انا je joins جمال واش قال دركا dans le sens اللي فهمته. الاخضر واش قال bon الا شوف انا نعاود parce que لحقت هذا وين نشوف كنت هضروا c'est par rapport la consommation تاع l'énergie تاع واسمو تاع les ascenseurs pour qu'elle soit prise en charge par l'APC هكذايا. C'est ça مانيش غلط. C'est ça oui c'est مانيش غلط. شوف حنايا باش حسن normalement انت كنت répondi لهم عليهم parce que على بالك هضرنا عليها plusieurs fois من قبل وقلنا باللي تبعني حسن معليش بعد قلنا بلي ça fait plus d'une année. Ça fait plus علاش قلت لك ال problème تاع les ascenseurs هذا il a été pris en charge par l'APC ça fait X temps برك ما تميدياتيزاش. حنايا كي جا الروم هذا وجات l'initiative تاع جمال والجماعة يكثر خيرهم باللي الاخر. Mais حنايا en tant qu'assemblée populaire communale le problème تاع les ascenseurs عندي des écrits وعندي des exposés نتاعيا وعندي des délibérations داروا ça fait plus d'une année اللي هو pour prendre en charge نقول لك plus d'une année بالك نقول لك بالك début 2019. نعم plus pour que l'APC prend en charge la consommation d'énergie تاع les ascenseurs puisque لحقنا وين على بالنا بلي ما يصرا مشكل. Mais كاينه حاجة الاخضر هذا هو la proposition تاعك باش نكمل. C'est ça dans ce genre c'est dans ce sens صح le sens هذا الاخضر il a été pris en charge قلت لك ça fait plus d'une année. Le problème qui se pose على كيما قال الاخضر تروح la ولاية. Bon على قولتها الاخضر يفهم الامور تاع المداولات. مداولة تبقى toujours يقول لك اقتراح مشروع، راك معايا؟ ومن بعد كي يولي كيما يقول لك يولي une loi quand il sera adopté، كي يكون في المصادقة من la tutelle. حنايا ce qui a été bien، حنا en tant que commission l'approbation، بعد جوزناها la واسمو comment on appelle la délibération، elle a été adoptée à l'unanimité، بالاجماع. زادت طلعت عند الوالي délégué وكدايا، كثر خيرو، c'est bon، تقبلت. زادت طلعت la ولاية ب les approches تاعنا، تقبلت. le problème qu'il faut comprendre درك، فهمني الاخضر، بكري بكري ما بكري ça fait même pas 5 6 ans ما كانش كاين le contrôle financier، le CF. بكري كانت غير تجوز علينا حنايا، تفهمني، مع ال receveur، c'est bon، فاهم خويا؟ Mais le CF، le contrôle financier، دركا من كيما حكيت لهم ديك، علاش الخطرة اللي فاتت قلت له الحسن، قلت له راح نبشرك بصح نخليه القوس محلول، قلت له ان شاء الله الا كتب ربي حسن، على بالي بلي problème il va être terrible par rapport la responsabilité وشكون يخلص les saisies. حنا قلت له راح نعطيك واحد البشرى بصح ماشي sûr. علاه ماشي sûr؟ دوك نفهمكم. le contrôle financier il est clair et net، d'ailleurs ماشي تابع للوزارة تاعنا، حنا تابعين الداخلية وتابع les finances. هو il est cartésien، هو ما يديرش social كيما حنا، هو عنده واحد القوانين، article 1، l'article اللي معروف عند le CF partout من بكري existait، mais le CF ي appliquer tout ce qui ne rentre pas dans le sommet de consistance. سمحوا لي على les termes هذوك، اي حاجة ما تدخلش في سجل املاك البلدية، اللي هي يقول ماشي من ال patrimoine تاعنا، حاجة اللي ماشي ما عندناش عليها les actes، on n'a pas le droit de débourser un sou، un sou ما عندناش droit، 1000 راك ما عندناش droit. parce que علاه؟ شكون يخلص؟ parce que بكري كانت l'assemblée ومن بعد ال receveur، ما كانش كاين barrière بيناتنا. mais دركا toute opération financière elle est entre parenthèses protégée par le CF. لازم le CF يدير l'engagement تاعو باش السيد باش يخلص ال receveur. ال CF لو كان ما يديرش l'engagement تاعو، ما يديرش le visa تاعو، le receveur il ne paye rien. هذه هي الحلقه. alors حنايا هذه الحكاية tout ce qui est حنايا والولاية tout est bon، بصح خويا العزيز ال CF ما شوف ما نقطع لكمش، راح كيما يقول واحد ما يقطعش رحمه ربي، mais بالك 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 راح بالك نلقاو une brèche. mais la logique des choses، les consommations maintenant dans tous les pays du monde ils sont payés par les locataires. علاه حسن؟ الخطرة اللي فاتت باش قلت لك، هذه الخطرة قلت لك يا ودي مليح البشرى تاع l'ascenseur، قلت لك حسن il faut s'organiser pour l'ascenseur، pour autre chose، c'est ce qu'on appelle post ascenseur، c'est la période اللي بعد l'ascenseur. parce que علاه؟ La DARC elle est maître d'ouvrage، la DARC elle est maître d'ouvrage تاع l'ONASC اللي تخدم les ascenseurs. L'ONASC هذه c'est une entreprise كي ال privé، هذه عندها ce qu'on appelle تخلي ce qu'on appelle le retenu de garantie. Le retenu de garantie راح تخليه عام، القانون يقول هكا، القانون السابق عام. واش معناتها retenu de garantie؟ تجي en cas de panne، en cas de كدا، en cas de كدا، يخلص عام حسن ما تعرفها. حب يقول لازم نضرب، لازم كيما حكينا عليها plusieurs fois، لازم الجمعية تحي، لازم السكان يدخلوا في راسهم le réflexe، لازم يوجدوا روحهم من الدرك باش يديروا une caisse noire لكل كاش العقوبة من الدرك معايا. بارك الله. هذه هي الحكاية par rapport، اسمع، par rapport سونالغاز. سونالغاز ماشي كيما بكري، حكيت لكم ديك الخطرة، باك راح وقت دار مال البايلك. Non، راح، اسمع، راحت كلمة البايلك. بكري الماء بالك وعباد مبروشين 50 سنة ويخلصوا tuyau من الجامع، واحد مخرجوا من la crèche، واحد مخرجوا من primaire، ما نكذبوش، واحد مخرجوا من la cage وما يخلص électricité. دركا ولاو c'est des sociétés comme هادو des sociétés commerciales، ما يلعبوش هادو. يقول علاه لا remarqué ولاو les derniers كيما سونالغاز. سونالغاز لو كان كيما بكري يقول لك branché ما تحوش عليك. دوكا non، سونالغاز كون كيما بكري يقول لك نبلاسيو، خلينا نديرو ال social، الناس مساكن يطلعوا، ومن بعد تشوفوا شكون يخلص، ومن بعد مسح الديون الحكاية. non، دوكا ما تقصرش معاك كاع خويا. انا نسحق واحد نهضر معاه، نسحق واحد نسيني معاه ال contrat، راك معايا؟ légalement يكون citoyen، يكون بلديه، يكون اي entité، هو يحب لي كروشي فيه خويا العزيز، c'est logique. انا dernièrement كي درت معاهم la réunion، كنت j'ai présidé la réunion تاع مع la DARC، l'ONASC، l'OPJ، سونالغاز، فهمني؟ هذا هو الثقافة خويا العزيز. يخلصوا ان شاء الله les essais تاع les ascenseurs، يمشي كلش، tout est bon، ايا مالا طفي كلش وروحوا نقصروا الى فرا l'affaire تاعنا هذه تاع البلدية تاخذ en charge. الحمد لله، حتى ما غير الحد يجوزها ال CF وما يشبه وبالك تجي المهم la tutelle. المهم هذيك علاش قلت لكم الواحد faut pas crier victoire من الدرك، sinon خويا الاخر لازم حسن ال réflexe مرتب pour les citoyens. هاوليك انا جاو لي ثاني جماعة تاع les bananiers، ça fait 2 jours. عندهم plus de 2 mois، هما عندهم ثاني عندهم 16 étages، هما عندهم راهم واحد plus de 2 mois بلا الاخر. Ils sont rapprochés DG تاع l'AADL، وهذه هي. DG تاع l'AADL ثاني قال لك la société اللي ت réparer، je sais pas، اللي celle qui assure الاخر ما بالش واش problème مساكن، ça fait 2 3 mois. ها واش علاش حبيت نقول لك باللي الناس توجد روحها، راك معايا؟ Très bien، très bien، très bien. هذه هي باش يلحقكم ال message. حبيت نسقسيك حميدو، اسمح لي ما تقطعونيش، دقيقة جمال، دقيقه، اسمح لي جمال. حميدو، la majorité تاع الناس راهم كاع قابلين يخلصوا، la majorité. بصح حميدو، كيف نديروا ال paiement؟ كيما انا قلت لكم هذيك حميدو، قلت لك انا la caisse تاعنا، انا ن démarrer نخلص un an من عندي انا، ومن بعد كيما قلت انت trimestre trimestre، هذيك اللي فهمتني هذيك الخطره. انا ما نخليش l'ascenseur تمشي ومبلوكيا، ما نحبش انا. حسن حسن، شوف حسن، عطيت لك la solution ديك خطره، عطيت لك la solution ديك خطره. حنايا دركا، شوف، هذا دوكا كيما يقول لك ما نزربوش، او شنو نزربوا حنايا؟ قلت لك ان شاء الله يجوزوا les ascenseurs كاع دوكا، الحمد لله. كما كنا نحكوا قبيلة بشرى، la cage 17، la cage 18 يبانوا ولا يتحلوا. Les essais ان شاء الله نديروهم، les essais ان شاء الله نديروهم à partir de dimanche، تولوا تطلعوا كاع، يطلعوا بالله. المهم tard 20 jours، شهر، المهم le temps يجوز la société هذيك تاع la conformité végétale، هذيك la conformité تاع ال produit ان شاء الله. المهم ياخذ الوقت اللي ياخذ. حسن، انايا ما نكذبش عليك، l'idée ديالي حكيتها لك خطره، كي نفرو كل شيء c'est bon، خلاص طفوا، خلاص يعطيكم الصحة كاع انتم بلا دار. دركا عندنا علاقة مع les citoyens خويا العزيز، نعلقوا ورق خويا، فهمني، les représentants، فهمني، نتلاقاو في مركز ثقافي، فاهم؟ ان شاء الله ربي يرفع علينا البلاد تاع ان شاء الله. باش نقدروا نتلاقاو خويا les représentants تاع l'édile اللي راهو شايف روح، parce que من بعد شكون نجيبو معنا؟ سونلغاز، راك معايا؟ نجيب معايا سونلغاز باش يزيد يشرح لكم كيفاش. ومن بعد انا واش راني فاهم، فهمني، ديك الخطرة سونلغاز راني فهمتهم، هما يحوسوا على la perception تاع les droits تاعهم. يخلصها حسن، يخلصها شيخ سماتي، يخلصها جمال، المهم واحد يديروا معاه ال contrat ومن بعد هو يلم على جيران. Est-ce que فهمت كيفاش تمشي حسن؟ انا تما خويا العزيز، تما اخويا قال الحمد لله، قال la cage كيما انتم la cage حسن، انتم la cage، انتم شوف la cage تبع، زعما نقولوا la cage تاع 19 19. زعما la cage 19، اريا خلاص c'est bon، elle est prise en charge par حسن. جيبوا لنا هذا حسن يدير ال contrat تاعو مع سونلغاز، فهمت؟ هو يدير ال contrat مع سونلغاز، ال compteur هذا و X و Y. يا خويا كي نخرجوا ب la solution كاع يديك، قال les gens، قال خوتنا شكون اللي se prend كيما يقول لك garant؟ بعد دبر راسو، فلان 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 فلان، ايا الاخرين بارك الله فيكم روحوا، ايا سونلغاز نديروا des فهمني، هذه هي، وين ندير contrôle على فلان، هذه هي. Normalement تندار هكذا حسن، y a pas d'autre solution. يا حميدو، حميدو، كاين des bâtiments في la minuterie دايرين compteur تحت في ال rez-de-chaussée، لا على عاد دايرينها في بعض ال bâtiments. La voix استاذ، la voix تاعك راحت. Même la connexion اللي تكوب. هاد la connexion، لا، كاين des bâtiments في واحد les cités في la minuterie. La minuterie دايرين compteur في ال rez-de-chaussée، راك معايا؟ نعم. وهذيك la somme اللي تخرج يقسموها على عدد السكان، يكونوا 12 يقسموها على 12، يكونوا 14 يقسموها على 14، وتخرج في la quitte الاخرى سونلغاز وتبعتها في الله عباك بوصل لهم بزاف les problèmes، نحاول العقلية دركا كاينه حاجة اللي يحب عباك عيا ولا الحكايات هادو، دوكا عباك يبغي responsabiliser. لا لا، تجيك في la quittance. على اسباب ما فهمتنيش. تفضل. لا لا، تجيك في la quittance تاعك حميدو، plus مثلا انت consomm يت في دارك 300,000، تجيك قال 15 ولا 50,000 زيادة تاع la minuterie. هذه موجودة في les cités. ما شكيتش يديروها هذه، parce que توقع فيها على 50,000 بنادم راح يشكي، يقول لك انا نسكن premier étage jamais شعلتها، على بها ولاو كرهوا même سونلغاز. كنت تقصر مع responsable juridique يحكي لك mille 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 histoires. Très bien. على بها دوكا ولاو cartésiens، انا ما تحكي لي ما نحكي لك، عندي compteur حبيتو تشعلوا تحصلوا واحد وتقاتلوا بيناتكم. قلت له حميدو، قلت البلدية. يعطيك الصحة حميدو. جمال حب يهضر. خلوا الناس تاع جمال وحميدو باش نجيبوا la conclusion، بعد حنا نسقسوهم. جمال تفضل من فضلك. نعم. حميدو je vais te répondre، انا je vais te répondre على واش كنت تهضر يا اخي، معليش. تفضل، bien sûr، bien sûr يا خو، avec plaisir. حميدو، علاش هاد القصة ودرتو وكدا ومن؟ شوف بالعقل، هم عندي، moi je gère des ascenseurs، moi je gère des ascenseurs. Très bien. Le jour où l'ascenseur تبدا تمشي، حنا le locataire يبيع، عندنا les charges locatives. Tu es d'accord معايا حميدو؟ راني معاك، راني معاك. حميدو، راك تسمعني؟ انا نسمع très bien، oui. لا لا، حميدو بالك. لا لا، نسمع très bien، نشوف فيك برك، نسمع. حميدو، le locataire il paie les charges تاعو، هو يخلص فيهم، كي تجي la quittance يدير l'OPG. علاش البلدية وعلاش كدا وعلاش؟ Je vois pas le problème. Quand la quittance تجي، مالفين نخلصوا les quittances تاع les ascenseurs، فهمتني حميدو؟ يعني بالك انتم قلت لهم قبيلة واش كنت نفهم فيهم، قلت بالك البلدية دارت مبادرة خلصت l'installation، ماشي la consommation غير قانونية حميدو. يا جمال، والله راني فاهمك très très bien، راني فاهمك très bien. حنايا درنا، اسمع. جمال، درنا مبادره. فضيل، دقيقة، فضيل من فضلك، فضيل، فضيل، دقيقة من فضلك، دقيقة، خلي الزوج يهضروا، بعد حنا نسقسوا. شوف جمال، انا شوف، انا فهمتك très très bien، انا فاهمها. علاش ما حبيتش نمد faux espoir للغاشي؟ انا je comprends، انت راك فاهم وانا فاهم واش راك تهضر انت، هي la logique تاعك هو الصح، باللي normalement. لا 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 جمال، شوف، على بالي بلي هذه هي la logique واش راك تهضر، وهذه هي القانون، وهذا هو واش لازم يكون، c'est vrai. Mais حنايا كاين حاجه، المبادره، معليش، حنا المبادره درناها معايا، حنا المبادرة الى قبلوها لنا، شوف، تبعنا بها، الى قبلوها لنا. لا. الحمد لله، c'est pas ça qui vont vider les caisses تاع المحمديه. زيادة في les citoyens تاعنا ما كان حتى اشكال. قبلوها لنا، قبلوها لنا، ما قبلوها لناش، انا انت فاهم وانا نفهم، ورانا نفهموا بالناس باللي يا ودي كيما هذا فاهم. هذا ما كان جامل واش حبيت، انا راني فاهم très très bien باللي يدخلوا في les charges منا. حنا درنا une approche، درنا une initiative، هذه هي. حميدو، زيدنا. Le jour de la réception, le jour de la réception des ascenseurs. Très bien. انتم البلديه، شوف، تكون la DRAC وتكون l'ENASC et l'OPG. Véritable، bien sûr. ما سمعتش. وقلت لك Vérital، c'est la société تاع la garantie de la conformité، تاع اللي يديروا la conformité، هما اللي يمدوا les conformités. C'est l'ENASC، l'ENASC en général، c'est l'ENASC qui prend en charge. لا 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 جام، اسمح لي جمال، الا حبيت نقدر، كاين des sociétés، شوف، l'ENASC، شوف، هذه هي، كاين la société Vérital. Vérital c'est تقدر تقيسها كيما CTC. Est-ce que فهمت حبيت نقول لك؟ l'ENASC c'est une entreprise de réalisation. La DARC، شوف، la DARC c'est une EPIC ولاية maître d'ouvrage، هذه وحده. La DARC مدت، نعم، la DARC هي finance. Très très bien، هي اللي تخلص، هذه هي باش يفهم. علاش كنت نقول له ديك خطره الحسن، قلت له باش الناس تفهم مليح، باش on sait jamais يقول لك بلديه ميزوخهم يقول له خدمنا. انا فهمتهم très très bien ديك خطره، قلت لهم حنايا في الحكاية هذه ما عندنا حتى علاقة en matière de finance. لا اسمه la ولايه، اسمح لي جمال، la ولاية، راك معايا، par l'intermédiaire تاع la DARC. La DARC c'est EPIC ولايه، لا حبي يقول en باش résumer، c'est la ولاية qui est le maître d'ouvrage à travers la DARC. La DARC مدت parce que comme c'est une société، l'ENASC c'est une entreprise nationale، مدت لهم تدي، bon، عندهم droit de gré à gré directement معايا. L'ENASC c'est une entreprise réalisatrice، حتى لهنا هي réalisatrice، elle peut pas être juge et partie. هي تخدم وهي تقول la conformité، non، تجي une واسمه une entité externe على l'ENASC اللي هي تجي ت vérifier. هادوك اللي كيما كنت نحكي لهم قبيلة هذيك خطره ونحكي دركا، parce que الناس كيما كان يحكي لي حسن راهي دير شغل في تلاوش و normalement و500 كيلو، قلت لهم انا هادو la DARC، هادو plutôt les Vérital، هما شو les sociétés de contrôle. شوف، يقدر، شوف، نفهمك bien باش نحلوا واحد parenthèse. الناس كيما يقول لك تحب تدي تشيبا ولا دير des passe-droits ولا تلعب، وين كاين ce qu'on appelle les incidences financières. غدوه من غدوه كاش ما يصرى، قال سرقوا مليار. Mais quand il s'agit de vie humaine ما يلعبوش les CTC الفير. كاين des sociétés، surtout هادو les ascenseurs، ما كاش اللعب، ما كاش. Déjà على بالك، استغفر الله ربي، اللي يخدموا فيهم هادو، entre parenthèses باش، c'est des gens antipathiques، ما يتصروا، جايين كاريين تما، ما تقدرش تقصر معاه، جايين ils sont cartésiens. هادو Vérital، هادو يا c'est une société de conformité. والله راه هادو هما باك شغل، هادو هو ال critère عندهم. هادو Vérital، هادو يا الاخر يجوا، c'est une société، يشوفوا ال câblage، يشوفوا البيبان، يزيدوا les saisies، ما عندهم حتى علاقة ب l'ENASC. هادو c'est هما اللي كونتروليو. كي هادو يمدوا la conformité تاعهم. راك معايا باللي c'est bon. كاينه حاجة باين باللي راح يديروا des réserves parce que jamais تلقى حاجة الاولانية 100%. يدير des réserves، بدل لي ال bouton هذايا، دير لي هادي، ce qu'on appelle les réserves. من بعد كي يديروا ce qu'on appelle la levée des réserves، تما يعطيك la conformité. كي يعطيك la conformité تما يتكلوا على الله على conformité. Très bien. كيما في البنيان، كيما هذا هما هذا ولا تاع البنيان كيف كيف خرج نحيت هذه من فمي كاع في الانجليز كيف كيف، بلا هذا الدار ما تبناش صح. لا ماشي dans tous les pays du monde وكاع les secteurs. انت ما يبروفيولكش un micro ordinateur، ما تبروفيولكش une entité externe par الاخر، فاهمني، ما تومولوغاش حتى ديك l'homologation تاعو. كل واحد وخدمته، وهادو les sociétés de contrôle ils existent كاع في les secteurs dans tous les pays du monde، c'est logique على كل. Très bien، الله يسطرك جمال، الله يسطرك حميدو. مصطفى، اعطي la question تاعك من فضلك مصطفى. انا ما ندخلش روحي في هاد الحوايج، انا هضرت مقبله خلاص. لحقت la certificat de confirmation حميدو، certificat confirmation خافوها دوكا واحد ما بان. نقنعوكم انا ما قنعوكمش هكذا باش تقنعوا. Très bien، انا راني مقنع مع زوج، فهمتم هذيك خطره وفهمتهم اليوم. ولات هضره واحدة اخرى. استاذ. ما نقولوش certificat confirmation، نعيطوا لها certificat conformité. De conformité، مطابقه. Confirmation هنايا، معليش سمحوا لي معليش. سقسيكم حمو. معليش معليش معليش. حمو. تفضل معايا انا حميدو حميدو. حميدو، نعم. الله يبارك حميدو حميدو. تفضل بارك. Proposition, c'est bon, c'est pas, est-ce que c'est possible؟ Je sais pas, je sais pas, je sais pas. انا ما على باش نقدروا des panneaux solaires، c'est pas possible pour éviter l'électricité؟ شوف، نقدر نجاوبك على les panneaux solaires، على panneaux solaires. شوف، هادو la nouvelle technologie، nouvelle énergie، على بالك وصل هنايا هو حاجة مليحه، c'est une politique، c'est un grand programme d'État هدايا تاع l'énergie solaire، الطاقة الشمسيه، وراهم حتى لدركا راهي في les essais. Mais bon، سياوها زعما في quelques الاخر كيما les primaires منا راهم يشوفوا l'incidence financière تاعها. كاين وين la preuve يا اخي يحبوا يديروا des projets باش يولوا كاع تاع l'éclairage public ينداروا ب l'énergie solaire، فاهمني؟ فاهم، على بالك elle est pas encore maîtrisée، ما عندناش des experts فيها. نهضر لك انا، يعني نهضر لك ماشي على هذه، يعني نهضر لك على des trucs لقيناهم في الميدان. C'est un grand problème، ماشي un grand problème، ما ماهوش maîtrisé. شوف، l'énergie solaire au niveau تاع l'Algérie مازالها، او كيقول لك au niveau تما في مجلس الوزراء والحكاية هذاك، فاهم، مازال ما تميتريزات 100%، parce que الناس كانت علاه. دوك نقول لك واش ال problème exactement باش تفهموا. L'énergie solaire فاش جات surtout pour l'économie، pour économiser les frais. انت باش دير عفسه كيما هذه تخلص دراهم سيك باش يكون عندك le retour en matière d'économie. مازال درك مازال la technologie اليوم مازالها غالية هذه تاع l'énergie solaire. Deuxièmement، elle est pas maîtrisée parce que مازال ما بدينا نخدموا حنايا. عباك وقتاش كيفاش راهم يخدموا الدوله؟ كي تولي يقول عندنا trois minimum 3 4 5 usines، راك معايا، تاع les plaques، les panneaux solaires هادوك، وتاع الناس ميتريزيا، وعندنا des عباك بلا ما نزيدو نجيبوا les experts من هنا اللي تخلصوا بالك انت 10000 dollars l'heure ولا. Mais elle est pas encore maîtrisée. بصح ان شاء الله بالك تجي، ماشي غير لين، ماشي غير في le cas كيما كيف انت par rapport ان شاء الله كاع les secteurs. C'est un problème au niveau هذا شيخ. ان شاء الله. فضيل فضيل. حميدو حميدو حميدو، دقيقة. انت هدرت بزاف. شوف، je parle des cages d'escalier actuellement اللي راهم عندنا. Je parle la nouvelle construction، ماشي l'ancienne construction، راهم l'énergie solaire. اه. راك تسمعني حميدو؟ راني سمعت très bien. قلت لك les cages d'escalier des nouvelles cités اللي راهم عندنا كاع راهم ب l'énergie solaire. Non، oui، je sais جمال، قلت لك انا même عندنا مسيد، احنا عندنا مسيد في طمارس. في طمارس، عندنا في طمارس راهو ب l'énergie solaire. كاين des cas isolés، يعني نهضر لك على la politique nationale جمال، كاين des cas isolés. نقدر انايا اي واحد يدير مبادره، بصح راني نهضر لك هذه هضره تاع انايا réunion مع un expert en la matière، parce que جبنا خطره un expert، علاه بروغرامينا دراهم كبار pour relancer هاد الامور، من بعد جبدنا فرا ما ماشي حنايا، c'est par rapport. المهم علاش قلت لك au niveau انت le cas isolé تاعكم، oui، فاهم واش حبيت نقول لك؟ هذا عندنا حنايا école، انتم اسمع، انتم bâtisse، الاخرين بالك عندهم une crèche. Mais نهضر لك على la politique nationale، واسمو l'énergie solaire ماهيش maîtrisée 100%، مازال بعيد. Très bien. استاذ سماتي، تفضل من فضلك. دقيقة حميدو، même على بالك خلاصة القول، قال لكم حميدو بعد عام. اسمع اسمع، خليني نكمل جمال. يا جمال، خلينا هدرت. والله ما سمعتك جمال، اسمح لي. حميدو قال لكم بعد سنة. على بالك. شوف اسمح لي جمال، كون شيخ سماتي دقيقة جمال ومن بعد نولي لك، اسمح لي تفضل جمال. قلت لك actuellement on est en train de construire حنا des lits. ما خلاهاش نهضر. Eh ben هادو كاع les installations راهم دايرينها ب les panneaux solaires. très très bien، مليح مليح، هذا مليح، ça fait plaisir. على بالك كاينه ما على بالي، non قلت لك l'énergie solaire هذايا فهمني، c'est pas au niveau local، c'est au niveau الاخر حتى تميتريزا bien، حتى le coût تاعو ان شاء الله يحبط، راك معايا باش ان شاء الله راح يجينيراليزي كلش. Non راهي رايحة في dans ce sens. حنا travaille entreprise من برج بوعلام. لا لا وكاين يا اخي كاين جمال انا سمعت ثاني كاين la grande entreprise اللي عندها partenariat، grosse société اللي عندها partenariat مع les Allemands، كانت واحد الوقت ومن بعد حبست pour des trucs je sais pas، ومن بعد يعاود ترونسات، ما عندهاش بزاف partenariat algéro-allemand normalement فيها خير ان شاء الله. كاين في وهران، كاين في وهران. تفضل شيخ. المهم خلاصه القول حميدو واش قال لكم؟ بعد سنة ما يمشوا les ascenseurs. سمعتي ماناش في l'école. Les locataires يقفطوا على يديهم. لا لا لا، من ناحية وشنو؟ هذه خلاصه من ناحية يقبط على مش ما كانش بعد ما تحصلش من ناحية العسه، من ناحية كلش. والله غير بعد سنة والله غير لوبي كي تحبس l'ascenseur والله ما يجري. Justement هذيك تولي لازم بعد سنة chaque cage يديروا les réunions في مركز الثقافة، جميع سكان اللي يسكنوا في cage يخرجوهم، انسان كبير كل واحد في la cage حسن يخرجوهم مركز الثقافة، يديروا لهم les réunions مع les parents تاعهم. يا ناس اي حاجة صرات شوف انتم تحملوا المسؤولية، باش هكذا لازم تخوفوهم. هذه هي اي حاجة quelque chose qui va pas يا خويا تخلصوا procès، تضربوا الجيبو يوجعوا راسو، هذا ما كان. خط l'OPGI دير لكم، دير les ascenseurs كيما دارت للزبل، كيما دارت l'éclairage، كلش تخليكم هكذاك. الشيخ انت تاع فتنة، انت غير فتن يا جمال، يا جمال اسمع فتن، اسمع يا جمال اسمع باش يتحلوا شركة ضعيفة فنيانه. اسمع شوف شركة l'OPGI شركة ضعيفة تدي غير الدراهم حسن، وانت راك تدافع على l'OPGI. حميدو حميدو راني نوريك l'éclairage تاع ال panneau solaire عندي في الدار، هاوليك. الله ما شاء الله يعطوها لك تبا. حنا ثاني عندنا في وهران، عندنا في وهران، عندنا في وهران، عندنا في وهران خاين. انا عندي في داري. لا حنا اللي ندير محقوره، ما عندنا والو مازال. علاش عندك ولا ما عنديش؟ علاش عندك ولا ما عنديش؟ الشيخ سمعتي فين نهضروا؟ هو l'OPGI. حسن organiser la، حسن organiser la séance، حسن تعيش parce que راهي حسن حسن حميدو تفضل نسمع. الله يزيد فضلك. Est-ce qu'on peut pas relier l'électricité تاع برا مع direct مع la cage تاع l'ascenseur؟ On peut pas. Non non تقدرش، هو jamais واش بك، هو jamais اش الاخر 380 وعندك compteur واحد. 380 oui 300 j'ai oublié، je m'excuse، اسمح لي اسمح لي اسمح لي. صاي جاني نعاس جاني نعاس جاني نعاس. صاي حميدو دخل démarreur معك. يا جماعة يا جماعة معليش معليش حميدو يا حميدو معليش يا جماعة كاع واش هضرتوا واش هضرتوا. شوف معليش l'équipe يا جماعة اسمحوا لي. شوف واش هضرنا كاع الحمد لله، يعني لم الشمل هدايا لقانا وكسرنا، اللي ما كانش يعرف ضواحي l'OPGI ولا يعرف واش فيها، اللي ما كانش يعرف البلدية ولاو يعرفوا واش فيها العباد، واش ولاو يعرفوا كيفاش راهي تسير البلدية. لم الشمل هذا ولينا نعرفوا الحمد لله، ورانا قد ما رايحين راح نزيدوا نتعلم. حنا دوك هذه كاع واش هضرتوا يعطيكم الصحة. جمال ما قرينا نقصروا معاه وكذا وكلش يهبلنا ونهبلوه، بصح ما قريتو عن بعد مازال يحب الحوم، حبوا ولا كرهوا. جمال شكلك في الدم. حميدو انا حميدو نشهد له في حاجة، ما شوف ما راني شيت له ما والو. حميدو راه بلديه، راه يقوم بالمهام تاعو، حب ولا يكره راه يقوم بالمهام تاعو. دوك يضرب على ريدين كيدخلوا direct يهرب على راه يقوم بالمهام بلا مزيتو، او حميدو راه يدير هكذا بلا مزيتو. انا واش حبيت نقول لكم، انا واش حبيت نهضر حنايا هذيك مثل بكري واش يقول لك؟ يقول لك كي يزيد اضربني به. حنايا déjà انا باش نلحق لعند سماتي عرقلتوني. ما كاش transport، الشتاء. انا حبيت نشوف سمات ما تقدرش تروح، سماتي ما تحكموش في الدار، سماتي كذا خوفتوني، وانا مازال ما لحقت سماتي. ونهار كي نقلع نروح عند سماتي نلقى كل ساهل. حنايا واش حبيت نقول هنايا، هذا mon opinion، حنايا l'ascenseur مازال ما تخدمتش، مازالها راهي يا ربي راهي تتنفس، رانا نطلبوا وحده التقبه وهي راهي تحركت l'ascenseur. نهار l'ascenseur ان شاء الله يمشوها رجال ويمشوها ولاد فاميليا ويمشوها اللي عندهم la conscience، وتولي تمشي ان شاء الله، وتولي الناس تتوعى بها، ويجوا يقطعوا الحاشية، وتجي la conformité، تجي يقطعوا الحاشية، تولي تمشي l'ascenseur. الله الله، تما نعاودوا نخمو. هما عباك واش راح يديروا الدولة، واش راح دير؟ تمشي لك l'ascenseur، توكلك البنه، ومن بعد واش يقول لك؟ l'ascenseur راح تحبس. علاش؟ باش نتفاهموا على l'électricité. هي عباك هكذا الدولة راح دير لك l'électricité. قلت l'électricité، قلت العمري l'électricité، قلت حميدو ياك البلدية. يعني جاي معاك، خليني نهضر يا مصطفى. علاش كوبيني يا خويا؟ علاش؟ قلت لك هذه حنايا دركا ويلا البلدية واش proposات؟ بلديه وجات فيها خير، ولات البلدية ديرنا كيما السطاد والجامع يا خويا، نبينا وصلينا عليه، انا تهنينا من l'électricité تاعها. ولا كانت الدولة refusات، قال لك les citoyens هما اللي يخلصوا. حنا عندنا deux propositions، يا 50,000 هذيك اللي نحطوا فيها يقوموا بالمهام تاعها، ما يزيدونا نخلصوا 100,000 للشهر قابلين. صح الا تدي لي 50,000 وزيد تدي لي تاع l'ascenseur وما دير لي والو، تمشي لي غير l'ascenseur حاشاكم في الفوحه وفي الزبل وفي النقا ما كاش وفي الضو ما كاش، انا ما نسحقهاش انا l'ascenseur. او ليكم المفتاح نعود نطلع à pied ونولي à pied ونولي نطلع clandestin، قابل اللي يفتح الباب نلصق فيه. يا سبحان الله، راح هذيك. انا راني نخلص 50,000، انا راني نخلص 50,000 ما عندي والو منها، وزيد نخلص électricité تاع l'ascenseur وما عندي والو منها. يا صاحبي ما انا نبقى انا غير نخلص وما عندي والو. صح يا حميدو، بكري تخلص وما عندك والو. انا حبيت نسقسي حميدو، حميدو البلدية شكون اللي يخلص l'électricité تاع stade Lavigerie؟ نقدر لا دوك شوف الا نجاوب حاجة مصطفى. انا كنت راح ن répondi لك ومن بعد هضرت. على كل حال شوف مصطفى، ما عرفتش est-ce que كنت معنا est-ce que دوك شكون يخلصها؟ خليني راح نجاوبك، خليني نهضر لك هضره. كان بلديه مصطفى، خليني نهضر لك حاجة برك، راح نرجع لك حاجة مصطفى. نسقسيك est-ce que كنت معنا كي كنت نهضر درك، عندي بالك واحد 10 minutes ولا كنت معنا ولا دا دخلت؟ الا كنت معنا انا درت كاع exposé، بالك معليش نزيد نعاود نفسره مصطفى. لا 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 فهمت، ماشي فهمت. لا لا حنكمل لك. لا لا واحد ال point، واحد ال point مصطفى، راح نبوان في vous rafraîchir la mémoire. هذا دقيقة الا تسمح لي 30 secondes. انت قلت له دوكا العمري، علاش قلت انا هذه اقتراح نحل قوس بصح فهموني. قلت له انت يا مصطفى انا راح نعاود نفهمك. قلت لك حنا البلدية درنا مبادرة، المجلس الشعبي الوطني درنا مبادرة وقلنا ايه نخلصوا اللي تبعني بها l'électricité كاع تاع la consommation تاع les ascenseurs. قلت لك بعثناها la tutelle، la tutelle قبلت. المهم كاين واحد الامر مصطفى يعيطوا له contrôleur financier تابع لوزارة المالية، المراقب المالي. est-ce que فهمتني؟ المراقب المالي عنده واحد طاح. قلت لك المراقب المالي ما يديرش ال social كيما حنا malgré درنا délibération على بالنا بلي ما يحقناش، parce que كان نطبقوا القانون ما عندناش دخل في ال bâtiment. معليش المراقب المالي هدايا عنده واحد القانون يطبقه، راك معايا، اللي هو يقول لك جميع حاجة تبعني بها مصطفى، جميع حاجة ما تدخلش في سجل املاك البلدية. دوك نفهمكش معناتها تدخلش في سجل املاك البلدية. حب يقول شوف كيما حنايا اللي نخلصوا عليهم les colas داخلين في سجل املاك البلدية، كاين واحد السكنات داخلين في الاخر في سجل املاك البلدية، جميع حاجة تدخل في سجل املاك البلدية يسمح لنا القانون نخلصوا عليها l'électricité. هي فاهم واش حبيت نقول لك؟ واحد الوقت الجوامع وما كانش ما عندناش droit نخلصوا عليهم، ومن بعد ولينا كيما نقولوا حنا مركز ثقافي دوكا نخلصوا هادو parce que يدخلوا. est-ce que فهمت مصطفى؟ les bâtiments ماشي تابعين لينا، ما يدخلوش سجل املاك البلدية. يعني القانون خلينا نفهمك، القانون يقول اسمح لي تبع لي، ماشي انا عندي الحق تبع لي. قلت لك القانون يقول باللي ما عندناش ال droit نخلصوا 1000 فرق عليهم parce que ما يجوزها لناش هذا ال contrôle financier. فهمني كيفاش؟ قلنا رانا درنا مبادرة ان شاء الله هذيك الخطرة قلت لكم حسن راح نفرحك باللي هاي مشات مليح، بصح ما نقدر ما نفرحكش بزاف parce que علاه ما ولاتلناش officielle. فهمني؟ دوكا راح نجاوبك. حنايا le stade 1 نوفمبر كيما تحكي عليه، الا كتب ربي ما بقاش بزاف يزيد يبدا، درنا عليه. كيما يقول لك صرفنا عليه 6 ملاير وراح نزيدو نصرفوا عليه 5 ملاير واحد اخرين. انا راني واقف عليه en personne. علاه نقدر نصرف عليه 6 ملاير و10 ملاير و20 مليار؟ داخل في سجل املاك البلدية تاعنا. حب يقول l'engagement تاع ال dossier تاعو يجوز عند ال CF ويسينيه وهو يضحك. عندنا العقد، عندنا ce qu'on appelle العقد عند les domaines تاع le bien، parce que على بالك قبل حنايا واش يدير ال CF؟ ال CF كي نبعثوا له، انا دخلت لكم واحد الامور تكنيك، كي نبعثوا له واحد les projets نخدموه، زعما راح نخدم école، كي نبعث له بال dossier ونبعث له l'acte juridique، نبعث له le statut juridique الملكية تاع شكون هذاك، malgré هو تاع بلديه باين، نبعث لها واسم واحد العفسة تاع les domaines اللي يقولوا باللي ايه هذايا تاع البلدية. مش لا فهمتني خويا مصطفى؟ فهمتني واش حبيت نقول لك؟ alors انا ماشي alors انا واش قلت؟ انا واش حبيت نوصل لك ال message؟ واش حبيت نوصل لك؟ هذا كي قال لك جمال شغل ما راحش تصرى، تما البلدية هي اللي راح تتكفل بهذوك تاع على ال compteur تاع l'électricité. قال لك جمال شغل ما تصراش، على حسب ما فهمت جمال، الله اعلم. انا كي قلت هكذا عنده الحق جمال. ايه او شنو يقول لك تما pourquoi pas، علاش لا البلدية ما شغل ما هي الى بلديه proposات للناس هذوك حنا اللي نتكفلوا ب l'électricité هذيك، خاطر tant que قادة تخلص كيما قادة تخلص، ما على باليش par exemple l'électricité تاع الجامع ولا l'électricité تاع الستاد لافيجري، تقدر تخلص l'électricité تاع الاخر تاع les ascenseurs. هاني عاود جاوبتك مصطفى. هذوك يدخلوا الجامع يدخل في سجل، تبعني، الجامع يدخل في سجل املاك البلدية، stade لافيجري يدخل في سجل املاك البلدية، اللي يكون يدخل في سجل مركز الثقافة اللي حبيت، les bâtiments تاع الناس، les bâtiments. نعطيك حاجة، لو كان جينا bâtiment، لو كان جو، اسمع، لو كان les bâtiments جاو تاع ال social بناتهم البلديه اللي يدخلوا في سجل الاملاك، عندنا droit نصرفوا عليهم وعندنا droit نخلصوا لهم l'électricité ونكوبيو لهم في الكرا، parce que حاجة est-ce que حنا هذاك ال bâtiment تاع ليتين و les autres bâtiments تاع la CNEC ولا شتا تابعين ماشي لي غير هذا، ما عندناش droit نخلصوا. علاش قلت له جمال هضر مليح؟ حنايا المبادرة راحت ان شاء الله، راك معايا؟ ودرك راني قلت لكم وين راه الاشكال. الاشكال راح يكون، انايا ما نكذبش عليك، la logique واش راه يقول جمال، حاب نعطيك الصح الصح، والله هي norme هي 99% ما يقبلوش، 99.99% ما يقبلوش، parce que CF يقول لك ايه والله غير الله يحسن العون، نعرف باللي صح. يقول لك انا هذا خويا العزيز القانون هذا مانيش حافظ، ان شاء الله يجوا يسلسلوني، يقول لك de quelle كيفاش quelle raison تاعي accordيت باش البلدية تخلص، parce que حنا غدوه من غدوه كان accordينا هو ويصرا contrôle على عام عامين، فهمني؟ يطير راسه هو ماشي حنا. حنا قال يا ودي parce que وليت ce qu'on appelle ال contrôle واسمه antérieur، فاهم؟ المهم عليه هو الاول. هذه هي، ما كاينه حاجة. انا واش كان يقول العمري؟ نركب مع العمري. العمري شوف، malgré قلت عندك عبسة واسمه، malgré que واسمه les ascenseurs مازال ما بداو، راك معايا؟ بصح لازم كاينه حاجة، انا ما نوافقكش في حاجة العمري، entre parenthèses، ماشي نخلو حتى ندشنو la plateforme تاع l'organisation تاع les ascenseurs تبدا من الدرك، parce que علاه؟ نعطيك شنو هي من الدرك. صافي دوكا 4 mois pour la نقول لك بالك قالها جمال نعمان 1000 قطره، قلتها انت 2000 خطره، راح نقولها انا 2000 خطره. يا ناس la comité de quartier، الله يرحم والديكم، ديروا comité de quartier، ديروه على البكري. بارك الله فيك، ها واش قلتها حميدو؟ قلتها مقبيله صافي، قلتها صافي مقبيله، قلت له ما تستناوش l'ascenseur حتى كيمشوا، même الا مشاو راهم واجدين، اذا راهم واجدين OK، ديروا comité هديه وجدوها، ها l'ascenseur واجدين، وجدوا les comités تاعكم، ها صافي يقول لك لا ما قلتهاش مقبل. لا مليح مليح مصطفى. لازم شوف العمري، لازم هادو les deux actions يمشوا parallèle. الاخرين الجماعة ما يخدموا في خدمتهم لو ماسك ومنا وديال دايا، وانتم راكم تخدموا. شوف، يندار comité de quartier، ينداروا les réunions، يقعدوا يديروا زوج ثلاثة اللي ما فهموش المركز الثقافي قبل ما يبداو les ascenseurs. الناس نهار تكون عندها القابلية وتفهم واش راح نهضروا. حبي يقول انت كي خاصو كي يجوا la dernière réunion يجوا باش نfinalisيو، ماشي باش نزيدو نفهموا، نزيدو نتلاقاو ثلاثة الجاية وثلاثة الجاية وثلاثة الجاية و les ascenseurs واجدين. انا ماذا بيا نعطيكم، انا شوف، انا نعطيكم كيما يقولوا كي feuille de route proposerها وانتم تولي لكم العمري، اللي هي خويا العزيز comité de quartier، راك معايا؟ كي نقول comité de quartier من الحده من نهار الحد وروح العمري تكون فهمك الصراحه. على جال كوفيد وما يشبه سهلوا بزاف، وملي جا la politique جديدة تاع الرئيس ومنا سهلوا بزاف الجمعيات. يقدر الجمعيات كيما حكيت لك، هادو الجمعيات المحلية اللي هما comité de quartier، راهي تندير l'agrément في 10 ايام، نقولوا ال récépissé ندير في 10 ايام، غدوه والغدوه كون يعاودوا يولوا كيما كانت. ما انا يا واحد ما نقدرش نقول لكم باللي نقدر نعاونكم parce que مشكل، est-ce que فهمتني؟ العمري ابداو ال comité، يندار ال comité وال comité الكوارت انا ندبر راسي بهم، نعاونكم فيهم. و entre-temps كي تجا اخر غدوه من غدوه كي تكتموا انتم برية قال نتلاقاو réunion تعلقوها بال cachet تاعكم يا خويا، même si le faut ماشي كامل نقسموها en deux groupes. قال اليوم bâtiment جديدة وغدوه الاخر pour le même ordre du jour. يا خويا نزربوا. قال يا ناس اسمعوا، يكتب ربي كيما نهضروا راح الان قريب ان شاء الله يوجدوا les ascenseurs fort possible. انا امام انا نحضر معاكم، ماشي كاع مشكل، les séances كاع نحضروا معاكم. قال لي لا كتب رب العالمين ومشات لنا و la consommation تاع l'électricité تاع les ascenseurs اللي واسمو قبلوها لنا pour qu'elle soit prise en charge par l'APC. رحمتك يا ربي، طلبوا منكم برك وعوا ولادكم كدايا بلي فهمني ونزيدوا فهم. بصح فهمني، بصح هذه ماشي دقيقة الاخرى العمري، لازم دور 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 كيما نحكي، والله اعلم. انا معاك حميدو. شوف قبيلة باك حميدو كنت في الحومه، كان عندي شغل طلعت فوق هكا la cage، كان عندي شغل طلعت فيها قبيلة. كي عدت مولي تلاقيت بجماعة الفوق، proposé ت لهم انا على ال comité de quartier parce que قلت لهم ما بقالهاش، قلت لهم 31 décembre c'est dernier délai. قلت لهم يا ودي ها واش كاين، انا proposé ت من كل نص زوج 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 حتى ال bâtiment جديدة. او طاهر يسمع فيا، طاهر ماذا بيا يزيد ي proposer زوج من المحمى زوج من bâtiment جديدة، parce que راح نديروا زوج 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 زوج. المهم هذه comité de quartier. انا واش حبيت نزيد حاجة برك ان شاء الله سماتي يكون يسمع فيا. شوف سماتي خويا، حنا soi-disant ما رجعوش الحميدو و l'électricité راح نخلصوها حنا، معليش حنا l'OPGI من بعدها automatiquement راح دير لنا une somme باش نخلصوا l'électricité trimestrielle، صح؟ معليش حنا نقولوا مثلا نحن مثال نقولوا مثلا راح تقول لنا تخلصوا 100,000، 100,000 على 50,000، صافي نولوا نخلصوا 150,000. معليش انا كي تقول لي 150,000 مثال برك، مثال حميدو. لا قاطعك دركا باش ما تكمل. سونلغاز l'OPGI عندها ما دخلها في الحكايات. تولي تجيك في la quittance. لا لا quittance تاعها واحد ماشي تاع. اسمح يا العمري، اسمح لي ونكمل. العمري افهم باللي سونلغاز راح دير compteur وحده les ascenseurs، وال compteur هذاك يندر على اسم قدور ولا بوعلم ولا البنادم هذاك معايا، كل compteur تاع دارو هذاك على اسمه يخلص trimestriel، ماشي تاع عقلية نحي 50,000 ديرها في la charge هذه راح راسكم. لا justement واش يعني نقول لك يقسموها على locataires، على بال بلي يقسموها على locataires. يقسموها يا العمري. انا حبيت نزيد نعاود نحقها لك يا العمري، هما باش تحاول تكسر، ماشي تحاول تكسر الراس عليهم، c'est pas فهموا سونلغاز باش يتخمم. سونلغاز ما كنتش دير تبعني بها العمري. يا خواتي شكون يدير ما تقوليش انا يا قسمها لي و1000 راك 1000 راك زيدوها لي في la quittance. شكون يدير في كل cage ال compteur اللي ماشي électricité؟ قال ديروا يا العمري في يدو انا tac c'est bon، تروح تسيني معاهم ال contrat، تسيني معاهم contrat معايا، كي تسيني contrat تلحق la quittance لحقت نقولوا 2 ملايين في هما. انت العمري خلص، انت تبرع بهم، نحي لهم 1000 راك 1000 راك نحي لهم، هذاك المشكل تاعك العمري. هذا هو الخلل دوكا، هذا هو المشكل. تفضل جمال عندك. حميدو، je peux intervenir باش نفهمك حميدو؟ خويا تفضل جمال، او تكوبا من جهتك. او تكوبا جمال، كي دخل سماتي تكوبا. كوبيتها، انا كوبيتها. تفضل جمال. انا فاهم حميدو. حميدو، c'est pas comme ça كيما راك تقول انت. تفضل كيفاه؟ انا هذه في la réunion تاع سونلغاز، معليش كمل نشوفوا. خلينا خلينا la gestion des ascenseurs، comment ça se passe؟ تجي la quittance. تجي au nom de l'OPG, pas au nom de personne. L'ascenseur, ils seront gérés par l'OPG. كي تجي la quittance تروح لعند chef d'unité، le directeur d'unité اللي حاكمه، واش يدير؟ يكونفيرمي la consommation، un bordereau. l'ADFC تخلص بلا قسامها من الاخر. وشنو le locataire ماشي كما راهو يقول العمري، on n'a jamais dépassé les 1000 dinars de charge قانونيا، ماشي 150 كما راهو يقول. تولي بالك 80,000، 70,000، فهمتني؟ ماشي 1000 دينار. يدخلوا. اسمح لي جمال، هادو يا شكون يخلصهم؟ تلقاهم في la quittance تاع شكون؟ سونلغاز تلقى، non حبي يقول تلقاهم في la quittance تاع سونلغاز، c'est ça؟ لا لا، ماشي في la quittance. OPG حميدو. تاع l'OPG، اسمح لي. حميدو، la quittance كي تجي au nom de l'OPG، chaque cage بال compte تاعها، la consommation تاعها. راك فاهمني حميدو؟ راني فاهمك. واش نديرو؟ جمال، كاين عندنا جمال، خليني مش ت pose la question. خليني نفهمو، من بعد نولي لك الخضر دقيقه. كي تجي la consommation، par exemple حنا les dunes، y a 36 cages، يجيونا 36 factures، 36 factures. Le chef d'unité, un bordereau يبعث la DFC ديال vu la consommation est réelle، هي تخلص la Sonelgaz من الاخر، فهمتني حميدو؟ Le locataire au lieu تفضل. Le locataire au lieu qu'il parle، دوكا راهم كان يوم يخلصوا 300، كان راهم يخلصوا 500، والله ربي يعلم، يعني باش ما ندخلش، يزيدوا لهم une certaine somme. Par exemple، au lieu يخلص 500، بعد يخلص 800، هذا ما كان. Très bien. ما et tout va bien. ما كاين حاجه جمال، اسمع، ما كاين حاجه، القعده اللي قعدناها مع السيد تاع سونلغاز ماشي ماهوش يهضر هكذا كجمال، justement ماشي هكذا يهضر تاع سونلغاز. حميدو، حميدو. جمال، جمال. باش ن répondi حميدو، دقيقه يرحم بابا، دقيقه حميدو. انا هكذا je gère، هكذا moi je gère comme ça. لا لا لا، ما كاين حاجه، على بالك حاجه اللي مليحه جمال، كي قلت لي انت هكذا يا حميدو، يا حميدو. نعاود نحكم هذا تاع سونلغاز، la prochaine réunion نقول له واش راك تقول لي à peu près؟ قال لي يا ودي هاي لك هاي لك، نعيط، bon déjà نعيط chef service. انا فكرتني، نهار الحد ان شاء الله نعيط chef service تاع سونلغاز parce que نعرفها يا خويا. ماذا بيا مالا هكذا، dans ce cas-là très très bien، تولي ما عندك حتى علاقه les citoyens مع سونلغاز، très bien. مع البلديه تجبد la demande تاعها. جمال، جمال، نعم، دائما est-ce que عندك un article، عندك un article qui prouve بلي هذايا باش تعطيه دير الحمول؟ نهضروا les quittances تاع سونلغاز. ايوا، très bien، très bien، هذه ثاني مليحه مليحه. انت تهضر dans le cas، شوف شوف جمال، تهضر dans le cas وين la solution هذه هي. علاش سونلغاز n'a pas pris en charge هذا ال problème هذا امبارح؟ تقول بلي هذه la procédure. انا nous sommes dans situation de conflit. شنو يهضر لك دوكا؟ واش يهضر لك دوكا حميدو؟ سونلغاز، شوف. يلا خليني نكمل. حميدو، حميدو جاب لنا solution. خليني نهضر. شوف، حميدو جاب لنا، شوف، قبل ما يدخل حميدو كنت انا proposé ت هذه. كي جا حميدي، حميدو il appuie la proposition هذه ولا matérialisé ها، اجتمع عليها وداروا réunion وداروا délibération وكاع. انت دركا تجيني هنا تقولنا باللي les quittances خلاص. حنا pour nous part du principe l'OPG désengagé ات l'opération تاع الاخر تاع les ascenseurs، la consommation، les installations تاع ال compteur. شوف، si l'APC prend en charge هذا ال problème هذا، l'OPG ما دخلها خلاص et c'est désengagé. Parce que علاه؟ Déjà premièrement c'est des copropriétaires، هذه وحده. La mission تاع l'OPG ما شدت، ما لقاتش problème، البلديه ريكلاتو، les locataires auront affaire على البلديه. La consommation، c'est l'APC qui la prend en charge، خلاص. واش دخلها البلديه هذا؟ l'OPG واش دخلها؟ تقدر تهضر من راسك انت هكذا، ماشي؟ انا نهضر من راسي ولا نهضر معاه؟ شوف انت يا جمال، انت راك حاب نسقسيك جمال، جبنا la solution، l'OPG غدوه prend en charge les compteurs مع la consommation، هي تجيبها لنا. هم يحبوش يديروها، قال لك حميدو. و l'ascenseur sera géré par qui؟ كيفاش؟ Géré par un organisme qui dépend l'OPG، ايه، بصح la consommation d'énergie و les compteurs، l'OPG ما تدخلش روحها parce que البلديه هو اللي prend en charge. تاع بالك حاجه، غدوه la tutelle تاع البلديه، la ولايه تقول لهم باللي البلديه عندها حق تخلص la consommation من السياف، يبقاو بيا والزور تاع la tutelle تاعو ministère des finances. انتوما واش تبقاو ديروا؟ واش تجيري l'OPG؟ تجيري ال patrimoine، تجيري les ascenseurs، بصح l'énergie ولا لا تجيريها؟ Parce que ماشي هي تخلصها. ما تبعش quittances تهضر عليها، ما يجوها les factures، ما والو. علاش راك تخلط الخضر؟ La consommation، elle sera payée par les charges locatives راهم يخلصوهم les locataires، افهم. وعلى ما يخلصوهم؟ Parce que البلديه تخلصهم. علاه انتوما تبغوا باش تدير؟ ما حبتش، elle a failli à sa mission، l'OPG a failli à sa mission، ما حبتش تخلص. شكون اللي قال لك؟ بصح وعلاش البلديه دارت المبادره؟ علاه داروا المبادره البلديه؟ البلديه حبت دير مبادره، واش ما سمعتوش؟ لا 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 لا، كان خلاف، كان خلاف ما بين l'OPG و les locataires. Il y a une défaillance quelque part. يعني بالحق. حميدو كلاريفينا هذيك. خليني نتدخل في هذا الامر هذايا. شوف جمال، لازم انا problème. شوف حنايا هذا الاشكال كي قعدنا عنده الحق نقدر بالك لو كان y a pas eu un conflit، لو كان ما يوقعش فيها حنايا proposer منا. انا شوف جمال، شوف اسمح لي جمال دقيقة، انا واش على بالي؟ انا على بالي حاجة تسمى فهمتها très très bien. انا علاش عيطت لتاع سونالغاز؟ عيطت له باش نفهم من عنده علاش. من بعد جيت تاع سونالغاز، شفت واش كنت نهضر انا جمال؟ درك c'est légal، c'est pas légal، ماشي هذا هو كيما يقول لك l'éthique des choses. كان يهضر هكذا. انا باش نكون avoir l'esprit كيما يقول لك bien، نهار الحد باذن الله نقول له كيما راك تحكي لي، فاهمني؟ نقول له normalement كيما راك تحكي باللي يدخلوا في les charges وكذا او تا تا تا، dans le cas où كيما كان يقول الخضر، dans le cas où لو كان ما يقبلوناش الاخر، mais dans le cas كيما يحكي الخضر، لو كان la consommation كيما يقول لك sera prise en charge par l'APC، هاد الحكاية كاع تطيح، كاع تسقط، واللي ما عندها حتى معنى. فاهم جمال؟ واللي ما عندها ما تدخل لا في les charges لا والو، puisque sera prise en charge par l'APC. حميدو، personne حتى organisme. عاود جمال ماشي نسمعكم. كوفالو سمعت. حميدو، aucun organisme ما يقدر يمد بالبلديه la gestion تاع l'ascenseur، aucun organisme في الدولة. ماشي la gestion يا خويا، la gestion. يا جمال c'est هذه la consommation d'énergie. فهموه ما بين الفرق ما بين la gestion وال consommation، فهموها سيدي. ومازال ما فهمهاش. جمال شوف شوف كاين حبوا يحاول الجلد. كاين فرق ما بين التسيير واخذ على عاتق البلدية تخلص الاموال تاع الكهرباء، كاين فرق. انا الاستاذ راه يهضر، الاستاذ راه يهضر، عنده الحق. التسيير تاع l'ascenseur وحده ومخلص والاستهلاك وحده. انت راك تخلط فينا، ما عجبكش الحال ولا كيفاش؟ بصح اعطيهم بالدماغ شيخ سماتي، اعطيهم بالدماغ. اسمع شيخ سماتي، بصح la logique des choses، la logique تاع la logique هي واش راه يقول جمال، la logique. على بالي، بصح انتم اسمع، normalement كيما كان يقول حنا ما ندخلوش روحنا، يدخلوا في les charges كيما حنايا. بصح علاش نعطيك حاجة اخو شيخ، c'est par rapport à ces trucs-là، عباك منين المسؤولين ياخذوا les solutions par rapport كيما يقول لك واش يصرى، comment on appelle ça، les constats يديروهم حتى باش ما مشاتش 31 سنة l'ascenseur وكاين بلاصة ما مشاتش 20 سنة، c'est par rapport à des trucs pareils. Alors واش يديروا؟ يلقاو des solutions، ما تلقاهم des fois contre la logique، contre كيما يقول لك les pratiques، mais pour يكونوا الاخر. mais انا دركا l'affaire هذه تاع سونالغاز انا على بالي بها، راني نهضر 100%، غير الا ان شاء الله بيكون غلط. هذه ديروا في بالكم باللي كل cage راح يكون كاين فيها compteur spécial ascenseur يتاليمونت، parce que l'ascenseur automatiquement ال compteur هذاك حتى الخيط هذاك يدخل في لاخر باش تمشي l'ascenseur، فهمني؟ يندار compteur راح يندار على اسم. هذه نعطيها لكم 100% يعني، parce que خرجت معاهم واحد اربعة ولا خمس خطرات وفهمتها مليح. mais معليش كيما يقول لك نعاود نزيد نحيها. انا je sais بلي راح يندار compteur، وال compteur هذاك لازم يدير على اسم واحد. هذه نعطيها لكم 100%، mais معليش نزيد نعاود نونسيها. فهمت جمال؟ entre la logique اللي راك تهضر عليها انت و les pratiques qui doivent se faire كيما راك تهضر عليهم انت، واش راح يصرى ماشي كيف كيف. سونالغاز انا نهضر لك على الفلسفة، انا نحكي لك حاجة واش صرا يا جمال. ال problème qui se pose، سونالغاز بقوت كيما يقول لك ولات عندها ولات déficitaire بزاف الامور par rapport les branchements illicites، par rapport الناس اللي ما تخلاش، par rapport ما لقاتش وين تحكم، ولات شغل carré. انايا ندير على ازم واحد ومن بعد انتم تقاتلوا، هذيك هي. والله جمال زمان كنا نخلصوا l'ascenseur، جمال زمان حنا كنا نخلصوا l'ascenseur زمان. Non. ايوا كيفاه؟ كنتوش جمال كنا نخلصوا l'ascenseur زمان، ها؟ كانت بكري تاع 100 دورو، ترمي لها 100 دورو تطلع. بكري 500. لا لا لا، jamais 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 تاع اللي دينا مشات في الدراهم. jamais انا jamais jamais. لا لا، واش بيك شيخ سماتي؟ حنا ما عندناش، حنا ما نديروش دراهم، والله ما نديروها. لا تعرفوش. عندنا دراهم. ما كان عندنا، ما كان عندنا دراهم، ما درنا دراهم، ما كانش دراهم. jamais، انا jamais شفت تاع الدراهم. انا. ما يتلفوها لنا. يا شغل ترمي jamais l'ascenseur تاع يا سمعتي كانت بالمفتاح، درناها بالمفتاح. هذيك d'accord صح. بالمفتاح نعم. ومن بعد درناها عندنا احنا. بصح l'ascenseur تاع les dunes jamais مشات بالدراهم. jamais. jamais. دراهم كانت l'ascenseur بالمفتاح، خدمنا الفاتح بالمفتاح. لا نخلصوا شكون يخلص زمان؟ شكون كان يخلص زمان؟ زمان شكون كان يخلص؟ كانوا داخل les charges. Voilà très bien voilà. يا طاهر Pourquoi انا ما نوش les charges. تفضل. انا ما فهمت حاجة طاهر، انا فهمت حاجة. نعم. شوف l'ascenseur جاب لي ربي، انا ملي تاسست l'ascenseur في l'Algérie و la technologie جديدة هذه ويخدموا تاع l'AADL، اني قلتها قبيلة وزيد نعاودها، ما كانش كاع الاشكال في les ascenseurs كاع في les bâtiments، لحقت الليدين ولاو les obstacles هكذا الدنيا والدولة والبي الدنيا ما فهمتش انايا، الدنيا كاع تمشي normal، لحقت الليدين ما فهمتش واش صرا. ما تستهلوش l'ascenseur. كيفاش ما فهمتش انايا، ما تستهلوش. خرجوا les commentaires ولا كاش ما تمشيش l'ascenseur، ما فهمتش انا، دخت ولا غير دخت. العمري شوف حاجة، اسمحوا لي باش نعطيكم العمري كان عندنا زوج problèmes. شكون ال problème تاعنا؟ خلينا تسمحوا لي نقول لكم حاجة. شوف كاع ailleurs les ascenseurs مشاو sans problème وكاع، لحقت les dunes l'OPGI خلقت لنا situation de crise، وين كي ال problème palestinien ما لقاوش في الحل. سبحان الله. ما فهمتش انا l'OPGI هي اللي دارت لنا المشكل. لو كان l'OPGI l'a pris en charge l'installation تاع les compteurs و la consommation d'énergie ويبقى التنظيم تاعها تاع ال fonctionnement تاعها تاع les locataires، ما يصرا والو. غدوه حميتو يريسيبسيونونا الاخرين، يعاود يجيبوا لنا الاخرين، régler problème. لو كان l'OPGI ما نسحق les compteurs ما نديرهمش، نسحق représentant تاع ال compteur، نسحق شكون اللي يدير la situation هذه؟ جمال les locataires اللي داروها. صافي c'est normal. حنا دوكا حنا on va décider دركا نمشيو les ascenseurs d'une manière ou d'une autre. هذه اولا باش تفهموا جمال. ان شاء الله. l'OPGI bien sûr كانت البلدية جابت l'apport تاعها، la contribution تاعها، وعاونونا يخلصوا l'énergie. ندير نقول لهم يعطيكم الصحة ونتركوا معاهم. نهار يمشوا الاخر تبقى la propriété la gestion تاع les ascenseurs، ومن بعد c'est un autre débat، مناقشة واحدة اخرى مع l'OPGI. يا لو كان نحكوا la phase تاع حنا اللي نقبلوا الاخر les locataires vont prendre en charge ال côté هذا وما يخلصوش les charges تاعهم، parce que l'OPGI عندها prend charge قد سخط وماشي قادرة تجيري ال bâtiment تاع les dunes. بالهضره صح. ثاني organisme puissant عنده دراهم، عنده هذه عنده هذه. تاع المحمدية تاع les dunes واحد ما يهضر، واحد ما حاب يكومبليني، كاع ساكتين. كي شافوهم ساكتين حقروهم من 41 سنة حنا محقورين، واحد ما حب ينوض في les dunes. هذه هي ما اسمه ماشي في الفيسبوك اللي لازم يجي ينوضوهم. لازم الشعب السكان لازم ينوض، وينوض بقوة ماشي بالعنف. نوض بقوة، نوض اهضر على حقك، اهضر على حقك. ايه اول المدير اللي ما عندوش السلك يجيري لك l'ascenseur. شكون اللي حيدير ال compteur هذا على اسمه يا حميدو؟ قول لي. المدير قال لحميدو ما عنديش السلك، يجي لك l'ascenseur. هذه OPGI هذه. كاين اللي خلو توفيق برك يعطيني question. تفضل توفيق. قلت لك في les dunes ما عندوش باش يخلص الماء وما عندوش باش يخلص l'électricité، راح يدير ال compteur على اسمه تاع l'ascenseur. يعني دايخ هذا شكون اللي حيدير بالك والله. توفيق لا لا لا, لا ماكش فاهم على اسمه. حب يقول ومن بعد حب يقول مع l'OPGI ولا سونلغاز ولا ما حبوش يدخلوا روحهم بين الجيران. دوك نفهمك توفيق سهلة، بصح كاينه حاجة. السيد هذا قبل ما يديروا على اسمه ماهوش مهبول، يكون كان عنده يقول لك واسمه l'apport تاع l'aval تاع الجيران، هذا ماهوش مهبول. راك معايا؟ كي نقول لك انايا علاش قلت لك لازم شوف، علاش قلت لك راح تكون comité داخل comité، هو ال comité ان شاء الله حيكون تاع les deux كاع، بصح كاينه حاجة donc تنحات العقلية تاع بكري la conciergerie. كاين بكري يقول واحد concierge ما نحكوش، ماناش في وقت راك معايا، هي كانت دنيا c'est صافي معليش. نقولوا يكون واحد يسموه كيما يحبوا يسموه responsable de bâtiment ولا de cage، المهم واحد responsable راك معايا. كيما كاين كيما حنايا عندنا la femme de ménage راك معايا، تجي deux fois par semaine، mais ماشي كل واحد يجي يعطي لها 10000، عندنا واحد فاهمني. خلاص دا علينا l'accord de principe، نعطوا له فرد اخر هو يتعامل مع femme de ménage. حميدو femme ménage femme ménage وما خلصوهاش، يرحم والديك 10,000 للواحد. واحد كان يلمد ولاو يسبوا فيه، انا نشد ال compteur mais انت يا ولد واش بيك؟ والله ما نشدها، والله ما نشد ال compteur. انا ندير فيها على حبيت ندخل الحبس، انا ندير على اسمي ال compteur، والله ما نديرها. هاك شفت، ها واحد منهم سمعتي قال لك انا ما نتحملش مسؤولية، تسمى علاش ال comité هذه والله ما تصراش، باذن الله ما تصراش، خاطر الناس تخاف المسؤولية، تخاف المسؤولية، سبحان الله. انا لا اسمح لي مصطفى، خلص 2 ملايين ولا 3 ملايين électricité، ومن بعد نروح نطبطب على الديار، والله ما صرات، يخرجوا لي كاع الطريق. يا خويا ابعث لي، هذا يقول لك انا واش اشرح لي، واحد ما شريتش الخبز، واحد ما يخرجوا لي الطريق. اسمع حميدو، يخرجوا لي الطريق ومن بعد تقول لي المراة طبق. هي والله غير حاجة يا حميدو، هذا la logique يا حميدو تاع comité هذه غير ما شفناهاش. يا سمعتي، سمعني على OPG 500 مليون، 500 مليون 4 ملايين ما دارت والو، تحوس تجيريني l'ascenseur. يا العمري يا مصطفى، ندعو ربي ان شاء الله برك يقبلونا قلت لك هذيك الاخر ان شاء الله اذا جازت. امين امين امين. شوف سمحوا لي دقيقة، سمحوا لي، انا غدوه راني خدام صباح بكري، واش نقول لكم؟ لا حبيت نخليها شاعله ولا واش نديروا؟ نروحوا. معليش حسن، غدوه ان شاء الله، غدوه واش نقول لكم؟ لحقنا شوية بالاخر، فهمنا واش كاين ان شاء الله يا خويا. كيما قلت ما نفقدوش الامل العمري، نبوسيو لها comité quartier، ومن بعد احنا entre-temps كيما تفاهمنا نديروا la plateforme تاعنا، le temps يمشوا les ascenseurs، غير الحل ان شاء الله ليكم، faut pas baisser les bras وخلاص ان شاء الله. ان شاء الله. جمال سلنا على جيرانك، جمال سلنا على جيرانك. استاذ غدوه ما نكونش، باك تتحوس عليا استاذ، غدوه ما نكونش، dimanche ان شاء الله ولا lundi. سلم لنا ان شاء الله. راني بعثت لك فوتو. واش من فوتو تاني؟ تاع les enseignants. تعرف لمن تبعتها، تعرف لمن تبعتها. مصطفى كما قلت لك، حسن اسكتلند والعمري في اليدين. حميدو بقى على خير، حميدو جمال وحميدو الله يعطيكم ما تمنوا. جمال ميرسي الله يسترك خويا. ماشي غدوه، dimanche ou bien lundi. هيا مصطفى السلام عليكم، تصبحوا بخير ان شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم.